شباب، شديناك بالكمش. خلينا نكمل. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ça va الولاد، وينكم؟ لاباس. tranquille. الحمد لله، ça va. سؤال كلاسيكي، كيف كان الاسبوع؟ وانا جاوبتك. مر bellissimo. انت في بالي. اي باهي. متعب نوعا ما، الحمد لله الحمد لله. وهنا مع بعضنا نهار السبت نعدي في شوية وقت، donc هايل هايل. هذاك هو l'objectif. به، sujet اليوم، donc petit tour rapide على ال hardware نتاع ال GameCube، و surtout on va s'intéresser لل hack اللي هي la possibilité معناها باش نخدموا les ROM نتاعنا على ال GameCube، que ce soit avec des CD gravés ولا باش نشوفوا les cartes SD et cetera. On va plutôt faire le focus على الحكاية هذيك et ça va être en suivi لل challenge اللي عملناها الجمعة هذه، اللي هو notamment les reviews على les jeux. OK. فما giveaway رمزي، خاطر يقول لي حربت على giveaway، ما عمل حتى review معناتها. يحب giveaway كيكة من الحيط. يعمل في les views. view هي من غير review، ننسى ال R من الاول، ال R E من الاول ننساه. هاي، شكون يبدا؟ principalement اللعبة عندك انت كريم وعند فرج. après تحبوا نحكيو على ال console en général، نحكيو déjà. c'est ça، باش نحكيو شوية من الاول على ال console، juste pour remettre un peu dans le contexte، معناتها هي منين جات، وقتاش جات، بشنو اللي جات، est-ce que كانت العباد تستنى فيها ولا لا. يمكن نحكيو زاد كل واحد معناتها شنو ال vécu نتاعو مع ال GameCube، وقتاش كان ال vécu هذا وكاو، ومن بعد ندخلوا في الموضوع. ما لقيتش الكلمة اللي يقولوها هكا في صلب الموضوع، صلب الموضوع. صلب الموضوع. ندخلوا في صلب الموضوع. انا راتيت هذا ال GameCube راتيتها، معناها ال Wii نقصت عليها في وقتها، par contre ال GameCube راتيتها par rapport لل PS2، وعندي un ami كانت عنده Dreamcast، donc معناها vraiment je l'ai ratée كلها، معناها حتى لين طلعت ال Wii، من بعد je me suis intéressé مرة اخرى Nintendo، donc انا out. نعرفش عليكم انتم، est-ce que vous l'avez؟ انت في بالي كريم وقتها خذيتها بالعنف في ال console. خذيتها مش في ال sortie نتاعها، مش في mais c'est une anecdote والله. كان بعدنا il y a quelques semaines j'ai rajouté، زدت في ال groupe رشوان، صديقي مغربي وقرا معايا فرد بلاصه، كنا نسكنوا فرد مبيت. Donc juste pour la petite anecdote، 2003، donc قداش ليها ال GameCube ملي خرجت؟ عام، عامين ملي خرجت. عامين، عامين، خرجت سبتمبر 2001. به، اما في l'Europe يمكن حتى اقل. في l'Europe 2002، في l'Europe، لا لا لا، في l'Europe 2002. انا déjà ملي خرجت وانا معناتها نحربت عليها l'époque، نحربت عليها، كل مرة نقول نستنى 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 نستنى، بعد تعمل هكا تخرج Mario Kart، Mario Kart هزيت شلاقاتي وملاقاتي. Double Dash. Double Dash. مشيت للحانوت خذيت Mario Kart، خذيت ساعة GameCube، خذيت اربع مانيتات، خذيت Mario Kart ونسيت شنو اللعبة الاخرى اللي خذيتها، وروحت في المبيت وقعدت ناكل في المقرونه، ومش نفدلك، معناتها بالرسمي ناكل في المقرونه 4-5 شهور. ما هذيك حلها، معناتها كي خلطت حاسيلو المبيت، صاحبي رشوان هذايا كان يجي، en fait عاودت قابلته لي جمعتين التالي، en fait قال لي جرايري انا نوعا ما اللي هو راه عام وعامتها ما نجحش، en fait نسبة الى Mario Kart ونسبة الى الجو معناتها في بيتي في المبيت هذاك. حاسيلو بيت فيها 9 متر مربع نتلموا فيها 15، مش نفدلك، 9 متر مربع نتلموا فيها 15. Bref، donc Mario Kart وال GameCube بصفة عامة، ومن بعد bien sûr il y a eu Zelda، il y a eu Wind Waker، il y a eu 1000 titre و titre en fait. Ouais، هذيك Double Dash، Double Dash كي خرجت انا عندي ال version ما عنديش هوني ال version اللي فيها CD bonus، وقتها فيها les CD bonus نتاع Zelda، exactement. Bref، donc لا، عندي علاقة كبيرة برشا بال GameCube، نحبها على الاخر ال GameCube، tellement نحب ال GameCube. شنو؟ هذيك مع ال pack GameCube خرجت. يمكن وقت في خذيت شي pack بالضبط، الحقيقة ما نذكروش ال pack هذا، معناتها ما نذكرش بالضبط ال forme نتاع ال pack. نذكر روحي معناتها مشيت شريتها، روحت حطيت يمكن 400 euros à l'époque. ولا bref، وانا étudiant معناتها بالسيف نكمل الشهر، فهمت؟ Bref، ما روحت فرحان وقعدت نلعب ونجحت عامتها، ما رشوان ما نجحش، الله غالب، سامحنا رشوان كان فينا. على الاقل ربح ولا خسر؟ شنو؟ قال ربح ولا ياسر يلعب، هو ياسر يلعب Mario Kart ما فيهاش، راهو ربح وخسارة، راهو Mario Kart انت انت الحكاية هذه اللي تحكي فيها عندها 20 سنة بتفادليك. ضحكوا لعب بالضبط، ضحكوا لعب 18 سنة الحكاية هذه، وحاسيلو كل واحد من بعد عمل حياته وعاش حياته. Bon، ما ديما تقعد معناتها في التاريخ. هذا صديقي رشوان معناتها عاودت قابلته تو معناتها اللي قعدت يمكن 8 سنين ما قابلتوش، وكي قابلته اول حاجة ذكرني بها هي الحكاية هذه. قال لي تتذكر في مازلنا في معناتها résidence universitaire، مشيت انت جبت، ما لقيت ما نعمل نهارتها، كنت قاعد ما لقيت ما نعمل، يظل لي قالقين شويه، مشيت جبت Mario Kart واربع مانيتات و GameCube وروحت. Bon bref، mais من وقتها ما سبتش GameCube، donc juste العلاقة نتاعي مع ال GameCube خلاتني كي خرجت ال Wii وقفت نهائيا à l'époque علاقتي مع Nintendo en fait، خاطر حسيتها تمانيكه كبيرة على الاخر ال Wii، حسيتها ك fanboy، فهمت؟ ك fanboy حسيتها تمانيكه كبيره، كعبد يلعب حسيتها تمانيكه كبيره، كي ريت معناتها ال nunchuk التو ما عنديش Wii en fait، juste للتاريخ معناتها التو ما عنديش Wii، ما كسبتهاش، يمكن حتى عمري ما نكسبها، ما نعرفش. Mais bon، mais قعدت حسيت عندي ظهرت تمانيكا، ظهرت تمانيكو عليا en fait جماعة Nintendo. هي فما une petite analogie كريم، هي ما بينات ال GameCube و Dreamcast. بالنسبة لي GameCube هي Dreamcast نتاع Nintendo. هي عندك الحق باش تجبد ال Dreamcast en fait كي نحكيو على ال GameCube، على خاطر Elle a pas eu sa chance. Vas-y, كمل. نقرا في ال message نتاع دالي، نقرا في ال message نتاع دالي. Il est en train de situer la sortie. اي ما بهت كيفاش ما عنديش les messages في الواحد نتاع ال StreamYard. C'est pas grave. Mais bizarre معناتها c'est une، انتم عملوا طلع، انتم عندكم في ال StreamYard ولا؟ تليفون. Bon bref، donc effectivement نحكي على l'analogie ولا العلاقة ما بين ال Dreamcast وال GameCube وال Xbox. فما علاقة بينهم ثلاثة en fait، ثلاثة ماكينات، même si معناتها ما عاشوش كلهم فرد période، و y a pas eu parfois معناتها نفس les jeux ولا نفس المشاكل نتاع كل ماكينه، mais ثلاثة ماكينات هذوما en fait ils ont existé sur un seul hardware في l'arcade. في l'arcade en fait y avait ماكينة اسمها Triforce. ال Triforce تاع Sega. بالضبط، Sega اللي من بعد donc ولات Xbox. Donc les premiers jeux Xbox en fait ce sont des jeux Triforce. وفما Sega، فما ال GameCube، وفما Namco. Mais bon، Namco ils avaient pas de système نتاعهم داير، à chaque fois Namco كانوا مع سوني، مع ال système شو اسمه، bref، ZY en fait. Bref، à chaque fois il y a eu des systèmes Z1 ou ZY وكل، mais عمره ما كان معناتها ال hardware en propre نتاعهم Namco. Mais là encore une fois GameCube، Sega و Namco عملوا Triforce. على ذاك باش نلقاو برشا des jeux خرجوا على الماكينات، على ال Dreamcast، خرجوا على ال GameCube، وخرجوا حتى على ال Xbox من بعد، خاطر هي الحكاية هذيك. Mais d'un point de vue hardware راهم ماهمش بعاد برشا على بعضهم. بالضبط نادر، Namco، Sega، Nintendo. ليه هي كانت تخرج الماكينه، فوتو تاع الماكينة شطر borne كبيره. الماكينة تشبه زاد تشبه تصويره. عندي ما في تونس ال Triforce، عندي Triforce مازلت في تونس، خاطرها رزينه وكبيره en fait. نخمم حتى نشري وحده هوني باش ما نقعدش نحط فيها، تحطها في فليجه déjà كهو عندك 20 كيلو. Bon، j'exagère، مش 20 كيلو، mais معناتها تحطها في ماكينة ça y est. اما تشبه برشا راهي تشبه لل GameCube، حتى اللون نتاعها violet Triforce. بالضبط، اللون نتاعها violet. Triforce a eu deux versions bizarrement، y a Triforce 1 و Triforce 3، ما نعرفش وين 2، mais فما كان Triforce 1، Triforce 3، 2 ما نعرفش وين موجوده. Et بالضبط اللون violet. ديما arcade، ديما arcade. الله غالب، الله غالب، الله غالب. Mais effectivement. المرة الجاية كريم باش يعطيكم ال giveaway، l'adresse نتاعو في تونس اللي عنده مع مين. والله مازال فما برشا برشا قرب. هاي c'est ça هاي. بالضبط هكا، مربع مربع. هذه Triforce الاولى، Triforce ال version الاولى، و Triforce الثانية فيها اقل فلس على الجنب هذاك اليسار. وال Dimboard اللي intégrée هوني، Dimboard نتاع ال Dreamcast، نتاع ال Naomi، تحط فيها ال Dimboard نتاع ال Naomi وفي الاخرى Dimboard intégré. Mais هذه donc ال Triforce 1. Et pour l'anecdote، راهي ال Triforce خذيتها من تونس، راه معناتها الماكينة هذه شريتها من تونس، juste pour la petite anecdote. شفت التصويره نتاع محمود يحيوي في salle de jeux في rue de Marseille، راهو مازال فما دبش في تونس وكا. وانا هذا شنو نقول لك، بخلاف الدبش اللي عندي انا في ال cave، اما دبش معناتها للبيع، مش دبش اللي باش تاخذوه، معناتها دبش للبيع. Bref، انت محمد سامح، ال GameCube معناتها شنو عرفتها في وقتها، بعد وقتها؟ ماهيش day one، ماهيش، لا لا، بعد سنين خذيتها GameCube، و en plus مش les jeux الكل، خاطر معناتها les jeux ماهمش disponibles في تونس، وزيد حتى كان disponible غاليين برشا. هذا Mario Kart على فكره، Mario Kart. اما ماهيش Mario Kart الحقانيه هذه. en fait خذاو borne اسمها Big Blue في امريكا وعملوا لها، حطوا لها الاسم تاع، معناتها حطوا لها، كيفاش يقولوا، الزينة نتاع Triforce. Mais Mario Kart، en fait Mario Kart راهي ال borne نتاعها غوله على الاخر، في الخاطر الفلسه اللي borne dédiée Mario Kart Double Dash، الفلسه اللي تنزل عليها باش تلانسي ال item نتاعك في ال volant. معناتها في des jeux اخرين تاع كراهب تنزل باش تزمر مثلا، هوني لا. معناتها ياسر شباب ال borne، كان تلقاها نادر ال borne Mario Kart Double Dash، ياسر شباب. انا عندي تصويره بارتاجيتها سنين الله التالي، يمكن 7 8 سنين، في ال groupe بارتاجيت تصويره نتاع نلعب في ال borne نتاع Mario Kart، mais شبابها على الاخر. Bref، donc في ال hardware رانا في حاجة قويه، حاجة مزيانه. La preuve c'est que ال Wii من بعد elle a pris، علاش معناتها تنبست من Nintendo؟ بالضبط، ال Wii راهي ما هي الا GameCube معناتها. Downgraded معناتها. En fait non، عملوا حاجة بركة اللي انا du coup ما تساعدنيش، اللي هي في ال signal non، signal vidéo. اول حاجة هما اللي soi-disant طوروا ال signal vidéo، mais هما طيحوا فيه كي طوروه soi-disant. Non، c'est ça، c'est la seule différence en fait، c'est la partie graphique. هذه هي même non، اي هذه هي، هيك ال bouton violet واضح، هذه هي. Mais انا نذكر écran ما اكبر شوي، ما نعرفش علاش. Mais هذه ال borne Mario Kart. Mais voilà، الحاجة اللي معناتها اللي تذكرها اللي ال bouton تاع باش تلانسي ال item تاعك في وسط ال volant، ce qui est très pratique. تلعب انت في un jeu de course معناتها في l'arcade، تك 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 تك، خير pour les réflexes. Bref، donc كنت نحكي، oui، الفرق بيناتهم يمكن بين ال Wii وال GameCube عندي انا c'est y a que ال partie signal vidéo، donc carte graphique، mais bon، équivalent carte graphique، c'est pas une carte، c'est la puce graphique et signal vidéo. Mais في ال GameCube c'est une carte ATI، carte graphique ATI. Non، c'est pas une carte graphique، c'est une puce graphique. هذاك يقول équivalent carte، mais c'est une puce en fait. C'est une puce graphique تابعه ال carte mère. اما ATI. C'est ça. Une carte intégrée. C'est ça. Donc, signal نتاع GameCube كي تلعبوا des jeux GameCube، en fait، d'ailleurs حكينا فيه انا محمد سامح pas mal de reprises، كي تلعب un jeu GameCube، il vaut mieux تلعبوا على ال GameCube que تلعبوا على ال Wii en fait، même si ال Wii تنجم تخرج لك signal HD واللي تحب انت، اللي هو 720 p، مش HD، مش HD بالحق، معناتها مش 1080 p ال Wii. مش full HD. بالضبط، mais ديما l'image en fait تقعد شبابه واشب على ال GameCube. وال GameCube في حد ذاتها، vu que هي مش بعيدة على ال Triforce، en fait تخرج زاد signal 240 p، معناتها تخرج 480، تنجم تفورسيها sur certains jeux باش تخرج لك ال 240 p. Ouais. Sur des jeux. Et donc là-dessus, voilà. تحكي على ما كابل كريم باش تخرج لك signal هكاك، شنو يلزمك كابل؟ 240 p. اه. 240 p راهو RGB، نفس الكابل تاع Nintendo 64 RGB. سامحني، خاطر في المساكن في الجابون، في امريكا، ما عندهمش RGB، ما عندهم كان RCA، وفما ال sortie الاخرى، شو اسمها، ال sortie digital AV out. اما هذه الكابل نتاعها digital AV out، câble تو مازال 250 euros en fait وحده الكابل، ما نعرفش كان. هي câble component l'original نتاع ال NTSC 500 dollars. خليته 250 euros en fait، معناتها هي ممكن اشهر ما شفتوش. اي هذاك هو، c'est le câble HD نتاع ال GameCube، ال câble HD نتاع ال GameCube. Effectivement, mais à part ça ما فماش فرق كبير برشا ما بين ال Wii وال GameCube. يعطيه الصحة محمود، Codename Dolphin بالضبط، هذاك اسمه Dolphin et pas que en fait. برشا على ذاك كي تقلب ال GameCube تقراها ال référence نتاعها حسب رايكم شنو؟ Dol 017 مثلا هذه. Dol, en fait, Dol, c'est pour Dolphin. كالعادة ما عنديش autofocus الاولاد، مازلت ما لاهي نشري في les giveaways، مش لاهي نشري في الكاميراوات، désolé. يلزمك ميكرو باهي. يلزمك ميكرو باهي زاد. اي، هذاك شو اسمه، اوكسيبوغون يعطيه الصحه، ذكرنا اللي لازمنا زدام هكا لازمنا ننفستيو في ال matériel. ما نجموش ننفستيو في ال matériel وفي ال giveaway، راهو يا هكا يا هكا، الله غالب، امكانيات ديما محدوده. Bref, donc على ذاك اسمها Dol و les équipements كلهم اسمهم Dol، حتى ال carte mémoire Dol حاجه، فهمت؟ Dol و numéro. Donc Dol, ça vient de Dolphin. ويعطيه الصحة يحيوي على انا نحب نرجع ال parenthèse حكيناها قبل ال live ودليل fait allusion عليها. راهي ال Wii elle permet de faire fonctionner ال GameCube، راهو من غير مزية، راهو nativement. Nativement. راهي صحيت، يعني بال ال lecteur DVD نتاع ال Wii هو بيدو lecteur DVD نتاع ال GameCube نفسه، في ال carte fille اللي هي نتاع ال lecteur DVD نفسها، معناتها ما فما حتى فرق. Techniquement فما حتى فرق ما بين ال lecteur DVD نتاع ال Wii وال lecteur DVD نتاع ال GameCube. Déjà كاينك نحيت ال coque نتاع ال GameCube وحطيت un grand DVD. راني ال live كنت مع نادر وفروجه نلوج على ال coque 12 سنتيمتر، خاطر عندي coque 12 سنتيمتر اللي هي تردها en fait. عندك كعبه جنبك؟ Non, mais ال coque, voilà, coque 12 سنتيمتر تحط فيها اي DVD en fait، ما عادش تستحق كان شي les mini DVD. Donc نرجع لل Wii, en fait, il suffit juste باش ال Wii تتهاكا معناها pour permettre de lire les CD وتعدي ال GameCube. معناها اللي يلعب GameCube على ال Wii راه باش يضر juste في ال signal vidéo كهو، اما راهو ماهيش émulation، ماهيش وينجم اذا كان عنده les versions الاولانيين تاع ال Wii ينجم يحط carrément manette GameCube، معناها il aura le luxe même de la manette. Exactement, فما les 4 ports. هما les 4 ports. بالضبط. بالضبط. هذوما تلعب ب les manettes، زيد عندك ال carte mémoire، بس carte mémoire. هي غاديك تتهاكا. تاع GameCube. بالضبط. C'est une GameCube. اول les hacks نتاع ال Wii, c'était via ال port carte mémoire. قبل ال mail bombe نتاع hack officiel. به le rapport ما بيناتها هي اذا كان قارنوها في ال puissance مع اللي نفس الوقت، تنجم تحسب Dreamcast for génération، تنجم تحسب ال PS2 for génération. Dreamcast اي ولا، mais Dreamcast en fait تقعد حاجة قنبله. En fait Dreamcast تقعد قنبله، ما نجمش نقارنها بال GameCube، ما نعرفش علاش. هات PS2 باهي، اي اختنا. هات PS2. ما نجمش، ما الله غالب. ال PS2، ال PS2 en fait simple على الاخر. شكون حكى على Def Jam Fight for New York في non, y a pas eu, non، على FIFA Street. FIFA Street، FIFA Street مثلا اشب على ال GameCube que على ال PS2. Il y a eu اشب على خاطر puissance ولا خاطر les textures, ils sont plus travaillées غاديكا، معناها تفرق. ال puissance اول حاجه، ال puissance en fait ال PS2 خرجت قبل شويه. كيفاش يقولوها، ال hardware embarqué نتاع ال PS2 en fait ماهوش واه طيارة على الاخر، نقصوا في برشا حاجات باش نجموا يحطوا lecteur DVD. C'était d'ailleurs علاش نجحت هي وعلاش c'était une console اللي كسرت السوق الكل، ال PS2, grâce au lecteur DVD. راهو معناتها اول ماكينة فيها lecteur DVD et du coup Sony, ben déjà حطوا lecteur DVD ماهوش 100% كيما في السوق، خاطر à l'époque كي خرجت ال PS2 خرجت ارخص من ال lecteur DVD Sony، فهمت؟ Donc non, Sony avait تحفونا راهي الماكينه، encore une fois تحفونا، mais graphiquement تلعب نفس ال jeu تلعبوا على ال GameCube يخرج خير برشا. وما تنساوش اذا كان عندكم GameCube معناتها PAL راه فيها signal RGB، كان تلعب donc ب câble RGB على تلفزه بوكرش خير على خير، وقتها ما وقتها خير على خير. فهمت؟ كان comparer entre parenthèses câble RGB وال câble ال original نتاعها، ال component sortie digitale، كيف كيف ولا واحد خير من واحد؟ Juste هكا نعرف روحي عمري مش نكسب الكابل الاخر، اما حبيت نعرف. الكابل الاخر en fait c'est du HD. اي voilà. Simple على الاخر. En fait اسمها sortie، هي اسمها حتى كان digital AV out en fait يخرج لك 720 p وحده. عندي واحدة NTSC، ما نعرفش كان تحب نشوفوا. Non، عندي كعبه اخرى NTSC، ما نعرفش وين مطيشه، ما انا الحقيقة ما طيرش، عندي هذايا عملوا له l'adaptateur الكيربي باش يخرجوا منه ال HD. Oui، فما تو adaptateur يتباع، ما قداش سومو؟ ما عندكش فكرة على سومو؟ 100 دولار، 100 دولار. في 100 دولار فما adaptateur باش من بعد تحط فيه câble HD من بعد، شو اسمه، HDMI. HDMI. مش اللي يبيعوا فيهم في تونس وفي AliExpress؟ لا، مش كيما تاع ال Wii هذا. بالحق لو انا بالحق راه فما واحد juste يخرج لك signal. يزي راجل، يزي راجل. لا، هاو كابل. يزي راجل. نتاع هذاك نستعمل فيه مع ال GameCube ال PAL. هذا يبدا. هو عندك انت، non، هذا شو اسمه، هذا شو اسمه، RAD2X هذا، non؟ لا، مش RAD2X، هذا كابل خرجوه ال universel، câble نينتندو، ما نعرفش ظاهر في الكاميرا. هذاك هو نتاع RGB cable نتاع UK، هذاك هو ولا؟ فما compatible مع الماكينات الكل. هذا ال universel، هذا compatible مع ماكينتنا النينتندو الكل. هذا معناتها احسن ما خرجوا في les câbles actuellement. اللي ب 50 pounds يظهر لي. 50 pounds، سوم هكاك. Tout en sachant راه احنا جبدناه الكابل، هي. Voilà، هذا هو، هذا كان تشوفوه كيما نتاع les consoles نينتندو 64، كيما نتاع ال Super NES. هذا ما تلقاوش في les GameCube الكل، تلقاوه كان في ال version الاولانية اللي هي DOL. تلقاوها DOL 001. الاولى بالكل. الاولى بالكل. لا، انا عندي DOL 017، عندي DOL 017 فيها، اما PAL اللي عندي. لا، 017 هذاك نتاع ال Game Boy Advance، اما كي تنحيه تلقى بالضبط. سامحني، عندك الحق، انا قاعد نتبهلل. كي تنحيه تلقى DOL 001. فما واحد اخرين تلقاها محطوطة لهنا DOL 101، تلقى فيها كان sortie هذه كهو من غير. واضح. بالرسمي حتى هذا ما تستحقوش. عند تاها محمد نجيبك. حتى هذه PAL، هذه PAL وهذه NTSC، الزوز فيهم. اي، طلعوا في الموديلات الاولانيين بالكل، هذيك باش تلقاها DOL 001. الزوز DOL 001 بالحق. وراهم فما حتى فرق، معناها مش منه غدوه DOL 001 100000 و DOL. اه توا اسمع، الاسوام توا ما تنجموش. اي، ماني من توا قلت ما انذر فقد اعذر، ما تبداوش تزلطوا. توا ما الله غالب، معناها ما عندك حتى حل. Rapidement باش نعطيكم حاجة تعطيوني في كلمه. اوه، احسن manette، احسن manette، احسن manette. احسن volant. لا لا، بالنسبة لي بالرسمي معناها اكثر manette. اسمع، يجي كل شيء، manette، volant، stick، اللي تحط عليه انت الكل. و d'ailleurs برشا عباد اللي يلعبوا بال Wii مازالوا لتوا، اللي عندهم ال version تاع ال Wii اللي فيها les ports، يقعدوا يلعبوا بال manette هذيا مش. لا، à propos stick، question كريم اخي، فما خرجوا stick ال GameCube؟ فما؟ Oui، خرجوا stick GameCube على Soulcalibur 2. يجيش لبالك انت، يجيش لبالك. والله. اما ما عنديش تو في تونس stick Soulcalibur 2 عندي في تونس. في الكاف. اي، donc نعطيكم l'adresse من بعد ال live، اللي يتبعوا في الاخر ال live نعطيهم l'adresse. كملوا ال live. به، لحظة، الساعة بركة، واحد، اثنين، ثلاثة، فما واحد باش يجيب billet de retard معاه. اه، زياد، لا لا، اما c'est pour la bonne cause، c'est pour la bonne cause. والله ايش نقول لك، سامحوني، انا جبت الولي معايا المرة الجاية باش مو ال carnet عندك فروجه ولا؟ عندي الاغنية توا مصبوبه نتاع مدام بي زاد باش نحطوها في اخر live. اشري يوميه، اشري يوميه تتعرف. محمد سامي. غلط غلط. Waouh، jamais vu معناها. اما فلس ما همش حاجة الحقيقه، اما اي لا، يتبدلوا بسهوله، يتبدلوا بسهوله. Juste هو c'est un stick Hori en fait، stick Hori GameCube Soulcalibur 2. اللي عندي انا اكحل، juste هذاك الفرق الوحيد. هذه يمكن version ما نعرفش. هي انتم ما نعرفش كان تصويرها مش واضحه، ما ظهر اللوجو هاي Hori من مكتوبه. اي، Hori، mais هذا effectivement j'avais ce stick là خاطر pour la simple unique raison اللي زاد فما Ikaruga راهو على ال GameCube. هذاك علاش. من غير ما نرجع لكم التاريخ نتاع ال GameCube. Non mais ال GameCube برجولية في وقتها كانت ياسر ياسر غولة. Il y avait même en accessoire, il y avait l'accessoire réseau. حكيت عليه انا وقت عملت ال review على Fortnite. بالرسمي l'accessoire réseau معناتها حاجة انا ما جربتهاش à l'époque, mais c'était voilà حاجة غوله pour l'époque. انا مشكلتي معها كانت l'émulation، معناتها كانت ما عنديش منها GameCube و pour l'émulation تاعها قعدت مده باش خرجت émulation. حتى الدولفين خرج معناتها تمشي بال ralenti، ال PC يشعل. C'est قعدت période c'est une démo technique اكثر منها émulateur à proprement dit، معناها تاع رانا نجموا نعملوا، mais لا غالب، هذيك هي. هذاك الجو. الولاد، انا باش نعمل refresh ال page نتاعي خاطر ما عندي حتى commentaire من قبيله. باهي، vas-y. Juste باش j'espère. زيد، علاقتك بال GameCube خويا، puisque راتيت الاولاني، خذيتها à temps بالوقت، راترابيت روحك من بعد، comment ça a été؟ نتذكر كيفاش شريت ال GameCube، من تو رجعت l'image وقتاش شريتها، dans quelles conditions. ما قعدت جمعه كاملة نركز كيفاش خذيت ال GameCube، dans quelles circonstances. نتذكر معناتها y avait GameCube زرقاء و GameCube كحلة عندي انا وواحد صاحبي، mais violet. اي معناتها زرقاء، bon، violet. وقتها y avait واحدة GameCube كحلة وواحدة GameCube violet، bon، que j'ai كيما اللي عندنا الكل، je pense كلنا عندنا واحدة كحلة واحدة violet. اي، bon، معناتها j'avais pas une édition Metroid ولا Tales of ولا حاجه. فضلك معاك انت، انا c'est bon تو ça y est. ما عادش تتحرك، اما رزان راهو. Donc واحدة كحلة واحدة. On a perdu زياد. Donc si, il y avait des versions collector, mais تعرفوا شنو يتبدل في version collector ولا؟ اللوجو. يتبدل كان هذايا وهذايا، en fait اللي déjà حلها وفرك وصلح ونظف، معناتها يتنحى بسهوله. تو نحيو كعبه تو juste على الفاز، en fait نحيو كعبه على live. وفيهم زوز انواع نتاع الدول، 01 حاجة والاخرى حاجه، voilà، ما فيها شيء، راهو فارغة الداخل. Tout simplement. نجم. Édition شو اسمه Tales of مثلا، هذيك ال bleu ciel ولا كيفاش، وفما l'édition orangée. Donc نجموا نلقاو الدول وحدهم يتباعوا ما شنو. اي، bizarrement هي coïncidence ولا لا، mais les packs collector lentilles نتاعهم ديما plus fragiles que هذوما، بالرغم من ال différence هي juste Esthétique normalement. ما نعرفش، اما les lentilles ما sûrement فما، خاطر les packs collector ما خرجوش من الاول، خرجوا من بعد. خرجوا fin de من بعد. اي، donc يمكن في الاخر طيحوا ال qualité يمكن ولا حاجه. À part ما نحكيوش على ال version اللي يظهر لي، ما نعرفش، في نحن الخمسة يظهر لي كان كريم شافها، ال version شو اسمها Panasonic هذيك. اه، نسيتها، نسيت. تعرف نحكيو live على ال GameCube وناسي جمله. توا كي جيت على versions جات المخ. نخرجها ونسيتها الجمله، وقبيله نلوج على سي دي 12 سنتيمتر وما خممتش باش نجبد. خاطر انا ما عندي حتى فكره. تو نحكيو على les accessoires وال potentiel والكل، est-ce que هي compatible مع اللي موجود مع ال GameCube الكل ولا لا؟ و notamment زوني. Voilà، بلا ماهيش عادية بالحق. ال Panasonic Q، en fait c'est ça، Panasonic Q، c'est une GameCube japonaise وفيها lecteur DVD، فيها donc هوني تنجم تحط soit 8 centimètres soit 12 centimètres. Par contre ما zonée، وال puce نتاعها صعيبة على الاخر، en fait ما حد الى حد الان، bon، كان جات مده واحد يركب فيهم des puces ومن بعد ما عادش en fait. في تونس انا قريت كعبه واحدة عند واحد صاحبنا الكل، ميم خاعي. اي، ما مكسرة اللي عنده. كي تاخذها من عنده جرب اعمل لها هكا تسمع الحس اللي توصل. نحكي لكم معناتها اللي يحب يجرب، اللي يحب يشوف، فهمتوا؟ وتشعل كلها بالازرق هوني، تطير على الاخر، en fait كيما ال home cinéma. Donc هوني فيها من les ports نتاع ال GameCube ولا لا؟ ولا ما فيهاش؟ اه، موجود، كل شيء موجود. الواحد نتاعها اغلى حاجه، ال Game Boy player نتاعها من اغلى من ال Panasonic Q، كي تلقاه فرتسون. اه، du coup ال Game Boy player ماهوش compatible. Vu اللوطاني نتاعها، اي، vu اكبر في ال taille يعني. شو ساقيها. حتى ال Xeno يظهر لي كريم، juste على الجو، نحي ال cage من اللوطه، فما اللي ما فيهمش SD to SP 2. عندي كعبه لهنا ما فيهم، ما تركبش الكل ال Xeno على ال GameCube. اي، non، هذه فيها كل شيء، فيها داير donc. عندي هذه ما فيهاش، شوف. اي، les versions الاخرانيين ما فيهمش. لا، هذه version 001. جب. وهي 001، ما نعرفش ال focus كان تظهر لك في الكاميرا. Non, mais c'est وهذه ما فيهاش وما فيهاش وال Xeno ما تمشيش معاها، معناتها ال SD to SP2 ما تركبش عليها، ريت ما فماش. او محمود confirmé لك déjà. لازم تثبت كان باش تشري كعب، لازم تثبت قبل. والله دخلت نشوف، والله bizarre، عمري ما ريت. هاي ايش قولك؟ GameCube ما فيهمش ال مش الكل، فما كعبات ما فيهمش. donc نسينا ما حكيناش على الوحش الباناسونيك. شنو فيها بالتالي juste هكا، خاطر في برشا فيشات ما مانيش. هذيك كيف اللي عندك. عندك oui نفس ال port هذا ال digital AV نفس. هوني عندك باش تخدمها على home cinéma، هوني عندك exactement S-Video hop hop، هوني عندك الصفرة و port optique هوني للصوت، donc باش تحط على كيف home cinéma. home cinéma وهوني الضوء نتاعها 110. Jap كريم هذا ما خرجت كان في الجابون. اي معناتها كلهم NTSC، ما فهمنيش. كلهم NTSC Jap، اي كلهم NTSC Jap. D'ailleurs ساعات تلقاو، mais c'est très rare، تلقى المانيتات مكتوب عليهم SLGC 10، ترى فيها هوني ال référence نتاعها. donc هذيك نفس ال référence تلقاها على المانيت نتاعها ال grise تلقاها SLG 10، SLGC. Bref fragile ياسر، fragile على الاخر على الاخر على الاخر، اما شبابه على الاخر. انا ما نبرانشيهاش ديما الحقيقه، juste نتاع كيف tout simplement، ماهيش نتاع fragile fragile وكاو. ال espace اللي زايد هذاك الكل نتاع lecteur DVD نتصور. ولا في شو انت فروجه déjà حليت GameCube، قداش فيها من PCB؟ فما نتاع les ports manette واحد، نتاع ال lecteur DVD، نتاع ال lecteur mini DVD اثنين، وال carte mère ثلاثة، ولا l'alimentation كان يدول 0 4 يا 3 يا 4 يا 3 يا 4. هذيا فيها 8 ولا 12 PCB juste في العش نتاعهم، فات من غير ما نحكيوش لا على alimentation لا على port manette لا على شيء هكا. Juste عندها des PCB تقول des cartes وحود، des cartes réseau ولا جرافيك ولا حاجة محطوطين هكا. فهمتك. معناتها كيما des cartes d'extension على carte mère كبيرة. بالضبط، عندك deux trois cartes هكا و deux cartes هكا، كنت تلقاها واحدة محلولة. انا حليتها وفات راسي وجعني، راسي وجعني tout simplement، معناتها بليده على الاخر، بليده على الاخر. حبيت نشوف فيهاش معناتها الطريقة نتاع باش نهاكيها باش كذا باش كذا. زيد انا صعيب عليا واحد من الناس، معناتها كان نلقى شكون déjà عملها العملية نرتاح له اكثر، ما نحبش نبربش في حاجة تسوى كيكة ونضيعها، معناتها بخلاف اللي تسوى نضيعها ما نحبش tout simplement، ما نجمش نعاود ناخذ واحدة اخرى je pense pas معناتها. باش نمرسيو حكاية ال hack، en fait انا je veux partir d'une remarque، نحب ندور question. دالي حكى على Game Boy Player، قال غالين، وقال pour trouver les CD bon courage. OK, donc CD نتاع ال Game Boy Player. سؤالي تو، est-ce que كي تبدا GameCube hackée، donc on peut s'en passer من ال CD original نتاع Game Boy Player ولا؟ Oui. Affirmatif. En fait الغلاء كله في السي دي مش في ال Game Boy Player. عليك نور، الغلاء كله في السي دي مش في Donc تبدا عندنا hackée، donc on peut s'en passer. OK. بالعكس معناها اللي قاعدين يبيعوا طيحوا في السوم نتاع ال Game Boy Player وغليوا في السوم نتاع les puces وال hack. Voilà، معناها يمشيو ب logique، مش تغليو كاو، تنجموا تغليو وتطيحوا باش تربحوا. به هاي on attaque les différentes modifications. Juste le fameux Game Boy Player CD. Voilà, le fameux CD نتاع ال Game Boy Player. مغلى هذه ولا Fortnite يا كريم؟ الاكثرية Fortnite، خاطر هذا موجود نلقاوه هذا. Juste للذكرى شو اسمه، عندي كعبه مازلت عند ما نعرفش كان عند ابو علي ولا عند ما نعرفش حاسيلو، ما خذيتك الحكة بالكرذونه نتاعها من تونس، من عند ابو علي Game Boy Player، اي Game Boy Player في الكرذونه نتاعو بالضبط. باهي، قداش فما من façon باش تهكيها ال Game Boy، ال GameCube؟ ال Game Boy ال GameCube باهي لابسيوس باهي. عندنا ثلاثة طرق. نبداو، شوف كيفاش نبداو. استنى ندخل زياد مرة اخرى. لا خليه لبرا، ما داخل خارج هذاك فين يسخر روحه. لا عنده problème. والله مشاكل تقنيه سامحوني، قعدت نباع بدلت ال casque ارجع منه. ما انا حومه connecté، ما انا حومه connecté زياد. من الكهف، من الكهف. به نرجعوا نحكيو نمشيو من les méthodes les plus faciles، les plus communes، للحاجات اللي vraiment يا اما صعاب يا اما introuvables والا حاجة مازالت جديدة كي خرجت. donc نبداو بالساهل. على الاخر كنت نلوج عليها تو ما لقيتهاش، خاطر مانيش محضر روحي مليح ال live هذا الحقيقه، الاولاد سامحوني. اما ال méthode la plus simple en fait c'est une carte mémoire فيها port نتاع carte SD. C'est la méthode la plus simple. بالضبط محمد علي. اي اما y a une troisième دليع النبي هو ال giveaway. Troisième méthode c'est le SD to SP2. اما يلزمو puce Xéno en fait، يخدم خير بال puce Xéno، mais c'est une troisième façon de به la carte، نبداو ال carte mémoire بال carte SD، est-ce que مازالت لتوا تتباع؟ مشكلة كبيرة ساعه. شنو هي مشكله؟ شنو كل méthode، شنو هو ال limite نتاعها، شنو هو l'avantage، شنو هو l'inconvénient؟ باهي هات. L'avantage نتاع ال hack بال carte mémoire، l'avantage اللي هو ما عندك حتى modification hardware تعملها، aucune. OK. Juste تحط carte mémoire وفيها carte SD وفيها un code، معناتها بالضبط فيها switch، فيها حاجة باش تاكي بها، donc c'est un soft mod. المشكلة نتاعو c'est ال vitesse نتاع les bus نتاع ال carte mémoire. OK. اللي انت ما تنجمش مثلا كان تحب تلعب باش اسمها Luigi's Mansion مثلا، انسى. Déjà على برشا حاجات اخرين انسى Luigi's Mansion en fait، خاطر ياسر تستريمي en fait. L'avantage quoi، l'avantage، l'inconvénient نتاع ال GameCube اللي ياسر تستريمي des vidéos، toutes les cinématiques وكل اللي تراهم على الفيديو على ال GameCube سامحني، c'est un stream en temps réel، ما فيهاش mémoire كبيرة en fait باش تعمل tampon، ما فيهاش buffer في ال carte ال lecteur نتاع ال PCB نتاع ال DVD، ما فيهاش buffer في الماكينة في حد ذاتها. Donc مشكلة نتاعها الغاديكا. Donc l'inconvénient نتاع ال hack بال carte mémoire، مش tous les jeux يخدموا، y a que les jeux qui sont légers وما فيهمش cinématiques اللي يخدموا. واضح. Donc هذه on oublie، بالنسبة لي انا ماهيش ياسر fiable. بالضبط. الحاجة الثانية ال puce Xéno. Bon، y a eu plusieurs puces، mais ال Xéno c'est la puce la plus commune. معناتها bon مازلت عندي sous واحد راهي، اما bon c'est une puce صغيرة على الاخر، في اصغر من يمكن 20 فرنك، في 20 فرنك ال puce Xéno. الكبر مش في السوم، باش ما نقولكش غالي علينا. لا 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 لا، مش في السوم. انا بدي نحب نبيع كعبه ما تبيعتليش لتو، نحب نبيع كعبه على ال groupe ما تبيعتليش. مغالي علينا السوق. Donc ال puce Xéno en fait سهلة على الاخر تركيبها. C'est une puce اللي ما تركبش في ال carte mère، تركب في الكارت نتاع ال DVD، ال PCB نتاع ال DVD. ال puce Xéno سهلة على الاخر تركيبها en fait. ريتو كان قب هذوك en fait، juste تحط فيهم طرف soudure. بالضبط، ريتها تركب قد قد في البلاصة هذيك. من غير خيوط؟ كيفاه؟ من غير خيوط. من غير خيوط، من غير خيوط، من غير خيوط. تنجم تحط خيوط اما زايد. تحطها قد قد وتسقط les teints في les points معينين. بيع وروح وبيع وروح. Donc ça c'est انا سامحوني قلت لكم y a trois méthodes، ما حكيت على les méthodes officielles، mais فما des لا لا لا، باش نحن جايينها troisième méthode، mais هذه يلزمها un DVD fonctionnel. يلزمها DVD suisse، يلزمها DVD suisse. لا، même la lentille لازم تكون fonctionnelle. تبدا ماهيش fonctionnelle تتعدى لل troisième. واضح. كي تبدا اما لا، خاطر ال suisse، العز نتاع ال suisse كي تخدموا مع SD to SP. به لحظة لحظه، ما ندخلوش لعبه بعضهم كريم، امان امان. لحظه. نرجعوا شوية بشويه. اي نمشيو بالرسمي، un truc معناها facile على الاخر. GameCube قلنا نحيو ال méthode نتاع ال carte mémoire carte SD، خاطر déjà c'est pas compatible على les jeux الكل، ماهيش توا facilement trouvable et cetera. مشينا لل puce Xéno، قلنا تركيبه سهل. هذايا ال puce، عطينا le prix وال mode opératoire من بعد التركيب. ال prix قداش ساعة؟ Xéno تنجم تلقى ال kit كيما هكا، كيما اللي حطيناه في ال giveaway en fait، تلقاه نفس. قداه محمد سامح؟ Actuellement في 17. والله جيت باش نقول ما بين 15 و 20 دولار. انت وال qualité، ça c'est du Bitfunx. Bitfunx. Bitfunx en fait c'est la meilleure qualité en fait، خاطر حتى ال SD2SP وال qualité. لا، نحيها ال SD2SP، نحيها، ما نحكيوش عليها تو، نحكيو على ال Xeno، نحكيو على ال DVD. به، ال Xeno هيا، ال Xeno هيا، donc برشا عباد يعاودوا يعملوا reproduction نتاعها، mais لازم PCB تبدا de qualité مزيانه، ما كانش en fait بالوقت تفسد لك. ولا يمكن قبيلة ريت ال commentaire نتاع محمود يحيوي، قال ما تحطش étain راهو تفسد لك ال Xeno. يمكن ال qualité نتاع ال Xeno في حد ذاتها فاسده، معناتها qualité طايحه، كي تحط لها انت étain تحب تركبها كيما يلزمها تركب، ما تركبلكش. كي تاخذ حاجة de qualité ما عندك عليها حتى مشكلة en fait، معناتها تركبهم على بعضهم. ركبت ال Xeno، من بعد donc عندك ال DVD نتاع ال Xeno. بالضبط، ركبت ال Xeno، يا اما انت تجرافي سي دي وتحطه كان عندك mini DVD، هما les mini DVD، كان عندك تحب تجرافي وتحط، هاوك عندك ال Xeno تخدم، ال Xeno تخدم لك زاد، si je dis pas de bêtises، تخدم لك من غير ما je dis des bêtises، تخدم لك les jeux import Jap US، كان عندك des jeux Jap US region free. Region free، واضح. بالضبط، وتخدم لك les jeux gravés. Donc هذه c'est la deuxième méthode la plus répandue نتاع ال hack. Juste حاجه، تولي region free mais تبقى معناتها zonée، اللي هي تقرا لك RGB كهو ولا component كهو. الماكينة معناتها جربت انا ال lecteur تاع ال NTSC، ركبته على ال PAL، تقرا لك les DVD gravés معناتها و region free، mais ال sortie vidéo هي هي، ما تبدلكش. تقعد PAL ولا US. على خاطر ال puce على ال lecteur DVD، ال lecteur DVD تنجم تنحيه، c'est ça. ال lecteur DVD هو فيه ال zonage en fait، ال protection كلها نتاع ال GameCube في ال lecteur DVD، باش نكونوا واضحين. به، donc قلنا ال Xeno، حكينا على ال prix، حكينا على ال facilité نتاع التركيب، compatibilité. اي، compatible الكل. مادام تجرافي، مادام compatible كل شيء. لازم تجرافي في CD qualité باهيه. باهيه، به. Donc الباقي الكلها، donc la seule condition توا اللي موجودة كونه ال lecteur DVD يكون de base يخدم. باهي. باش نزيد option اخرى لل DVD اللي ما عندوش DVD صغير، معناتها les 2 سنتيمتر. لازم مقص. مقص. من غير مقص، من غير مقص، تحل ال cache، تلعب GameCube عريانه. تبقى الناس على فوق. تحط سكوتش. ضربه سكوتش وديما يمشي. تنجح. صحيح، تنجح زاد، تنجح عمليه، تنجح. فما les coques 12 سنتيمتر، والله لو واش ما لقيتش عندي كعبه Zelda quoi، c'est une édition مذرح، معناتها c'est pas de l'officiel، معناتها c'est une édition voilà dorée فيها Zelda درا شنيا. Bon bref، mais تو كي نلقاها تو نعمل لها تصويره، الحقيقة ما لقيتش وقت باش نفركس قبيلة. Donc اذا كان ال lentille تعبه شويه. هذايا تابع ال giveaway. اي، تابع ال giveaway. اذا كان lentille تعبه، مش ميته، تعبه شويه، il vaut mieux تركب SD2SP، خاطر ال SD2SP ديما تستحق ال suisse باش تلانسيه. تستحق lentille. اي، اما تستحق، اما حتى معناتها تبدا ال lentille تعبه شوية وتتعدى بال SD2SP، ما عادش تستحق لحد شيء. معناتها ال lentille juste باش démarrer، en fait ال lentille تستحق لها juste باش démarrer ال SD2SP. لل boot. فسر لنا. لل boot ال SD2SP اسمه SD2SP2 على خاطر يتبرانشا في ال port SP2، SP2 خاطر مكتوبة هوني spécial 2، معناتها c'est un port spécial تحت ال GameCube. تحط les jeux نتاعك على ال carte SD في ال racine نتاعهم، تحط غاديكا هيك ال port نتاع ال carte SD على اليمين نشوفوا فيه. من ال un من ال un بالضبط، وانا عندك اربع خيوط باش يتلحموا هذوما ولا اي voilà، donc تنحي. هاي راكبه هذه، هاي راكبه هذه. تو. اه voilà، والله جيب باش نفرك كعبه باش نوري، ما هو فروج محمد سامح. Voilà، هاك فين تركب، تتنحى وتركب بسهوله. في ال port. مشي الاخر، دورها شوية على جنب باش يشوفوا. Voilà، هكا، parfait parfait parfait. Donc هذا تبع ال giveaway، هذا ال giveaway، ال sachet الثانية الصغيره. بالضبط، ال sachet الثاني الصغيره. Donc وقتها توا admettons ركبنا هذايا ال SD2SP2 وعندنا ال Xeno، donc كيفاش يولي ال mode opératoire؟ كيفاش يولي ال mode opératoire تو؟ معناها كيفاش نخدم انا؟ تحط CD boot، c'est un CD، على ذاك وريتكم السي دي هذا نتاع Bitfunx. تحط un CD boot كيما هذا. فيها logiciel اسمه Suisse. فيه logiciel اسمه Swiss باهي. موجود هذا. موجود juste باش تلانسي هو ال giveaway هاو. يمكن لا نقصد موجود معناها حتى en libre téléchargement ماهيش انا ال version تاعي القديمة نتاع Swiss شوف كيفاش. اي d'ailleurs ثم شكون يسال في الشات معناتها اللي il a des problèmes تو pour graver le Swiss كيما قلت انتم l'ISO موجوده. شو اسمه جميلي محمد il avait déjà posé la question, je pense que tu lui avais répondu كريم قلت له راهو انت وال qualité نتاع ال DVD ال mini DVD اللي عندك تجرب plusieurs versions تاع Swiss وكلهم ما يتعدلوش. Est-ce que المشكل من lentille ولا من ال gravure نتاع؟ انا راه entre parenthèses عطيتو ال DVD Swiss نتاعي يا اخي مشى directement اللي جاي مع ال kit. هذاك نوري فيكم في هذوما les mini DVD ال qualité نتاع ال mini DVD هي اللي تخلي لك ال gravure تنجح ولا ما تنجحش. اذا كان انت تعمل معناتها تخدم على qualité خايبة ما تنجحلكش. وزاد ال gravure طيح في ال vitesse. طيح في ال vitesse على الاخر تاع ال gravure. به نرجع لل mode opératoire كريم امان. Donc تخدم ال GameCube تحط السي دي الواحد اللي كنا نحكيو عليه. Boot Swiss. Swiss voilà. Donc من بعد يتحل منيو. OK. بعد ما تحل منيو تمشي ال dossier اللي حاطط صب في ال SD2SP حاط في ال carte mémoire les jeux نتاعك. Donc يولي capter ال carte mémoire. C'est en fait c'est un système d'exploitation باش تنجم تقرا ال carte mémoire اللي في ال SD2SP فهمت؟ كي تبدا voilà pas يزيدك برشا حاجات. اي يزيد هو ما نحكيو على ال basique احنا. ال basique يخدم لك ال carte mémoire اللي في ال SD2SP 2 وكان تحب تزيد تبربش مثلا كان انت ما عندكش شو اسمه السي دي نتاع ال Game Boy Player en fait تنجم معناتها direct تخدم ال Game Boy Player بال Swiss مثلا وتنجم حتى تقول له نحب كي تخدم لي ال Game Boy Player تخرج لي 240 p على ال RGB. تفورسي ال résolution. فورسي signal فهمت. Donc تنجم حاسيلو Swiss c'est un هو علاش سميوه Swiss؟ Couteau suisse. يوفى الحديث. عندنا سؤالات على les formats تاع les ISO ولا est-ce qu'il faut décompresser ولا نبيل؟ اي يلزم décompresser oui لازم point ISO. لازم point ISO ما تخدمش حاجة اخرى en fait خاطر هي باش تقراه تقولش عليه تقرا en fait في ال DVD. في ال DVD بالضبط. هوني حتى مع ال SD2SP عندنا مشكلة صغيرة نتاع compatibilité اللي هوني نوصلوا في ال compatibilité 93 94% ما ماناش 100% compatibilité encore une fois على خاطر حتى كان ال port هذايا اسرع برشا في les bus نتاعو من ال port نتاع carte mémoire ديما فما des jeux qui ستريميو برشا Baten Kaitos ونعاودوا نرجعوا شو اسمه Luigi's Mansion معناتها ما ça va saccader يا اما ça va saccader يا اما complètement باش تقف لك اللعبة. Donc وحاجه اخرى ال qualité نتاع ال carte mémoire ما تحطش carte mémoire شنو مذرحه donc حط carte mémoire فيها ال vitesse de lecture و d'écriture كبار. Du coup انت حاجتك بال lecture على ال classe نتاعها كبيرة ما يظل من 10 وانت طالع حاجة كيما هكا. Classe 10 عندك من بعد les A 1 A 2 درا شنيا donc فما برشا plusieurs qualités في les cartes mémoire يمكن نعملش عليهم حتى live كامل mais bon bref mais لازم carte mémoire قوية de bonne qualité بالضبط. هذوما شنو؟ يخرج l'ODE. Voilà sinon والله للتاريخ فما من بعد حاجتين خرجوا معناتها مش حتى حاجة بركة حاجتين خرجوا. Donc هذوما ثلاثة les trois façons نتاع on va dire لعامة الناس ومن بعد فما des façons un peu plus chères donc. كريم juste une dernière question قبل ما تنقز ال SD2SP 2 قداش؟ فرد kit فرد سوم en fait. Donc ال kit اللي حكينا عليه قبيليك entre 15 et 20 donc ça regroupe ثلاثة DVD ولا SD2SP. OK parfait. وحدها كانت تحب تعرف سوم 2000 فرانك. انا خاطر انا عندي كعبتين ثلاثة SD2SP الاولانيين كي خذيتهم خاطر y avait pas les kits هكا يتباعوا على الانترنت بالضبط من الاول واحد en fait خاطر هكا بدات الحكاية بدات فما عبد هو اللي اخترعها الحكاية هو اللي خرجها الحكاية en fait. Donc من الاول voilà فما شكون قال راني باش نلانسي production وحدي باش نعملهم باليد. Donc تو كان تزيد نلوج في دبشي تو نلقى كعبه مخدومة باليد هوني ال Max 10 على ال carte SD. اي carte SD. ال carte SD. Donc non عندي كعبه ولا اثنين مخدومين باليد الاولى نتاع ال SD2SP mais حتى كي بداو مخدومين باليد معناتها ب 2 3 زورو راهو نحكي ماشي نحكيو على حاجة غالية راه ما فيها حتى شيء فيها layer بركة ال PCB. Routage نتاع بالضبط، routage و deux résistances ولا حكاية كيما هكا، نسيت والله، خليني نثبت فيها. معناتها حكاية فارغة على الاخر، routage و condensateur. و fusible. وكهو، routage و fusible وكهو، هذاك هو. Donc باش يكلونيها قال. باش يكلونيها، باش يعملها made in Tunisia، باش يخرجها في المعامل في الساحل غادي عنده. باش عنده. Les méthodes الاخرين؟ Les méthodes الاخرين ندخلوا في حاجات بالرسمي شبابين، خاطر ما يطلبوا حتى soudure، ما يطلبوا حتى puce، ما يطلبوا حتى شيء، اللي هما en fait ODE نتاع ال lecteur DVD. كي نقولوا ODE هوني باش نجم ساعة باش نحيها ومن بعد نعاود نحط، voilà. Donc هذا ال prototype، juste نبارتاجيو ال prototype. لحظة بركه. مشيرتين ال prototype en fait فيه ال connecteur نتاع ال lecteur DVD هوني، ال connecteur نتاع الكارت فيه نتاع ال lecteur DVD، وفيه هوني plusieurs puces، وهوني مشي الاخرى فيه ال carte mémoire. اسمه Dolphind هذايا، c'était le prototype قبل ما يخرج ال GameCube Loader. ال GameCube Loader باش نحلو تو، خاطر ليا قداش عندي وما حليتوش، donc نستنى في الفرصه، خاطر ما لقيتش وقت الحقيقة باش نلعب بال GameCube. ال GameCube Loader اكبر شويه، لحظة بركة نقصو بطريقة نظيفه، اكبر شوية من ال Dolphind، وفيه نفس ال principe en fait، c'est-à-dire ال lecteur نتاع الكارت يتبرانشا directement على ال port على ال DVD. Ouais, c'est ça. Donc يتبرانشا directement نفس ال système. En fait, on va dire هذا الالفا، هذا الالفا، وهذه ال version finale. ومن تالي كيف كيف عندك بلاصة فيها des puces. En fait, ال puce هذيا c'est هوني en fait c'est un Spartan، شو اسمه، c'est un C'est un FPGA. FPGA. هوني c'est un FPGA. Alors que هوني en fait بضحك ولعب c'est ال puce نتاع ال puce نتاع ال Wii. ما نعرفش كنت نتذكر 4 5 سنين التالي كنت نلوج انا على des puces نتاع Wii في تونس. C'était باش على ال projet هذا. Donc هذا c'est un projet، هذا ما تلقاو منهم 15 كعب بركة في العالم الكل. خاطر وقت اللي خدمهم واحد خدمهم 15 كعب. ونفس العبد en fait من بعد كي développa en fait développa حاجة نظيفة خرجها لعامة الناس. هوني on est sur une compatibilité. ذي كيفاش راكبه؟ دقيقة دقيقة دقيقه، exactement. هكا الناب التالي en fait. اي، اما هذه c'est une version 03، هذه c'est une ما لقيتش باش تتصور sur internet. به، واضح. Donc انا اللي عندي هوني c'est une version 07 مثلا. به، pour récapituler, هذايا ça permet de remplacer carrément le lecteur DVD. Ça remplace lecteur DVD. Ah, lecteur mini DVD. Ouais. Mais ça lance pas les jeux. Mais ça lance pas, ouais. Juste اللي عنده l'anti-tab voir ما تخدمش. معناتها فارغة الوحده، فارغة من داخل. Donc هذا فيها كل شيء. بالضبط، هذه نبرنشي فيها ال Dolphind مثلا، ومن بعد راه ما تستحقش les puces لا حتى شيء، راهو تلانسي direct، راهو direct من ال carte mémoire، راهو ما تستحقش ال puce في هذه راهو. ما تستحقش ال Xeno معناها. ما تستحق لحد شيء، هذه juste تحق carte mémoire. هوني معناتها من بعد نحط carte mémoire تو نعملوا test كان تحبوا. Juste هاي هو هذه carte mémoire فيها déjà des jeux، هذه carte mémoire déjà فيها des jeux، عملت بها des tests انا كالعام. مش تحط فيها ال Suisse باش تلانسي من ال SD to SP؟ بالضبط، فيه Suisse en fait، ال carte mémoire فيها Suisse، فيها les jeux. معناتها من الاول انت كي تبرانشي ال GameCube نتاعك، malheureusement ما حطيتش carte de capture باش نعملوا test نوريكم vraiment en live كيفاش، ما تو نعملوا كان تحبوا وقت اخر en fait نعملوا test هكاك en live. Mais juste en fait تلانسي ال GameCube نتاعك كيما اي GameCube en fait، juste تبرانشيها تلانسيها. En fait كي باش تلانسيها تمشي في ال partie نتاع السي دي، تدخل في تلانسي Suisse en fait، ومن بعد ال Suisse يلانسي لك les jeux اللي تحب عليهم الكل في ال carte mémoire نتاعك، وتنجم تحط carte mémoire نتاع 256 جيجا اللي تحب انت، en fait تحط carte mémoire قد ما تحب. La question la plus évidente, disponibilité ou le prix؟ Disponibilité موجودة mais un peu sur liste d'attente، mais موجودة. موجودة sur juste AliExpress على عجله. Impossible ولا ما خاطر راني ما عادش نتبع في 75 دولار. ما انا لا غالب، انا نشري كان من عند العبد اللي يخدم الخدمة نتاعو، معناتها ما نشريش من عند اللي يسرق الخدمة نتاع العبد الاخر. Mais effectivement ما في باليش بها، خاطر هذه en fait تتباع ب 100 et quelques dollars، معناتها تجيك à peu près 100 euros. Donc هذه normalement ب 100 euros. Mais هاو تو محمد سامح alias ال moteur de recherche نتاع AliExpress. لا، Bitfunx، Bitfunx اللي شاريها. لا، Bitfunx لا لا، Bitfunx AliExpress، AliExpress لا لا. Bitfunx ماركة شنو معناتها من غير ما تلوج، اما من احسن الماركات شنو، mais ما في باليش اللي هذه déjà اكاوها. لا، موجودة موجودة موجوده. عند وقتها نولي تو نعمل نهار اخر giveaway على هذه مالا. Juste pour la petite anecdote, en fait, فما bornier هوني en fonction de la version تاعك، en fait Jap، PAL، US اللي تحب انت. En fait هوني تختار تحط les positions باش donc c'est une puce universelle، معناتها ال lecteur هذا universel، على اي ماكينة يخدم، معناتها اي ماكينة عندك في الدار هذه باش يخدم عليها. ويتحط juste معناتها راك تنحي ال lecteur DVD وتبرانشيه هوني، هاكا ال lecteur عندك هوني، نفس ال forme، نفس كل شيء نفسه كيف كيف. فما شكون عمل لها ال bloc optique، عمل له impression 3D باش كيف تحل ال couvercle تلقى ال port directement. تلقى مش ما تبداش حفره. صحيح، هذوكم اللي لاباس عليهم شويه، احنا الحقيقة هوني على قدنا، امكانيات على قدنا. Mais هذه commande لها من قبل ال confinement ولا بعد ال confinement، والله ما نذكرش. En fait يمكن لها عامين الحكاية هذه من اللي خيتها. تو فين حليتها؟ خاطر ما لقيتش وقت باش نبرمج. GameCube راني نحبها ما بعث لك نادر اللي كان تحب، معناتها kit كامل تحب بالسوم كل شيء. دقيقة، نضحك على صفوان خاطر تخرج عليه حاضر. Juste خاطر لما مع الاصحاب يا صفوان، هذيك هي هذيك هي. Donc شكون السؤال؟ شنو السؤال؟ على الفلوس، disponibilité. Donc مادام موجودة على ال AliExpress، vas-y. معناتها ما نعرفش ال qualité، الحقيقة ما نعرفش ال qualité، mais هذه بيدها تلقاها déjà مخدومة في ال Chine، ما ظهرليش كان مخدومة في بلاصة اخرى. Mais c'est une PCB راهي plusieurs couches، هذه en l'occurrence فيها plusieurs couches، يمكن كان شي 2 ولا 4، ما نعرفش. هذا kit كامل AliExpress. Kit كامل. ايه، خير على خير، خير على خير. اي خاطر لازمك تورنوفيس باش تحل الماكينه. Donc كانت المشكلة في التورنوفيس. هوني kit كامل بال SD2SP، زايد عاد SD2SP، علاش SD؟ نعطيك حل التورنوفيس محمد. اه، stylo. Stylo Bic. Stylo Bic يتكسر. ولا stylo Bic تسخنه شوية على الغاز، تك وحل. هوني kit ما فهمتش علاش SD2SP، mais OK. على الجو. Pour alléger. لا لا، تعرف علاش كريم؟ خاطر فما يستعملوا في السويس من ال loader و les jeux من ال port. من ال SD2SP. هذاك علاش. واضح. Mais bon، ال loader en fait كيما اسمه يقول راهو يلودي كل شيء. معناها c'est comme si عندك lecteur DVD sans protection. Oui، محمود قال لك بالكش ال SD2SP pour plus de stockage. Oui, mais oui, peut-être. Mais انت كان تحط déjà carte فيها 256 جيجا على الواحد، على شو اسمه. Dali comme le GDEMU de la Dreamcast, exact. تو نحكيو عليهم نهار اخر هذوكم الكل. اما نحس روحي قدمت، خاطر تو محمد سامح يعرف كل الحاجات الاخرى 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 وين تلقاهم زاد. انا قديم لي عامين ثلاثه، ما عنديش update، ما عنديش update انا. ساعات على الجو. ما عنديش update انا. À l'époque GDEMU juste على فكرة على ال Dreamcast، liste d'attente نتاع 6 اشهر معناتها ما تفضيش، en fait ما تفضيش. لا والله، باش نعاود نرجع لكم ال lien تاع AliExpress خاطرهم تحسهم sympathiques على الاخر. لا، وكان تهبط اللوطه يوريك كيفاش تركب وشنو القطاع اللي. اه، ال kit فيه وحده 3D en plus، هاك اللي انت حكيت عليها. اي، فيه كل شيء، فيه كل وحده. Voilà، هذيك هي. اي. Donc يفسر لك، يقول لك هاي résultat final، وين تحط الريبرتوار، وين تحط ال boot وشنو les jeux كيفاش تنستاليهم مع ولا والسويس. وهذايا l'interface de démarrage. لا، AliExpress اما sympathique. اي والله فيهم حاجات باهية، surtout ال câble component توا موجود كان في ال AliExpress نتاع les GameCube، وزاد سومو حكاية 20، سومو زاد $20 في عام على qualité. Bitfunx خرجت qualité طيارة تاع ال câble. version 07 هذاك 2020. donc نفسهم copine الوحدة voilà. نفس ال chip. اي هو مادام شو اسمه نفسه هكا سبارتان تشوف فيه مادام FPGA مادام مشي il suffit pompe ال code ça y est. بالضبط، يحط اي واحد اخر en fait يمكن سبارتان خاطر ارخص حاجة. bon وفيها carte mémoire معاها عطاك. ايه حطيت كل شيء، يمكن حتى مسؤولين فيها des jeux معناتها sûr. نتصور خاطر عاملين capture écran من des répertoires معناتها كيفاش تبلاسي les RAM نتاعك الكل. D'après ce que je vois فما. لا تجي مشارجي، خذيت من عندهم l'EverDrive تاع ال PC Engine، جات full معناها مشارجي ب les jeux الكل. ما والله وخدمه à part تلقاش تطيح شي مرة كيما تو GDEMU مثلا les versions شناوه ما تنجمش تبجراديهم en fait ب les derniers firmware نتاع مولا ال GDEMU هكا هو. ما هذاك الفرق الوحيد، ما انت كان تاخذها déjà تخدم ما عندكش علاش تبجرادي لا حتى شيء، امورك واضحة. Juste فما quelques jeux في ال Dreamcast معناتها يرفعوا عليهم les éditeurs تعمل annonce تاع hardware ما يقلقكش، Nintendo ما تهبطش عليك. اي ما فيش اسمه في ال Chine شكون Nintendo n'a jamais existé في ال Chine، خرجوا كان ماكينة بركة هي l'iQue Nintendo 64 هاكا في manette نتاع Nintendo 64 فيها Nintendo 64، هذه كان الحاجة الوحيدة اللي خرجت officiellement même si c'est pas le même nom في ال Chine. ما عندهم ما يعملوا في ال Chine، ما عندهم ما يعملوا. وحتى تو معناتها تشري خاطر vas-y juste حاجة بركة على نحكيو على les produits هكاك معناتها quasiment identiques. مرة اخرى ندوج في manette تاع Switch، manette Pro، تعرف شنو هي copier-coller؟ هي نفسها مش copier-coller، يا ودي rebranded ياخذوها. لا فما برشا انواع، فما برشا حاجات، فما ياخذ لك مثلا ال coque. ما نحكيلكش على فيديو، نحكيك على manette Switch، manette Pro تاع Switch، manette Switch Pro الكحله، manette Switch Pro تلقاها ب 69 مثلا في Fnac ولا هو، تلقاها في AliExpress ب 40 50، تقول شنو هي الحكاية. وفما حتى des marketplaces Fnac وكل يبيعوا فيهم ب 40 و 50، c'est des fakes ماهمش صحاح. manette Play 4 سامحني مش Play 5، manette Play 4 فما les fakes ماهمش صحاح كيف من داخل كي تحلها تلقاها بال colle وب scotch. C'est ça. فهمتك. OK جميل. معناتها juste من برا فرد packaging، فرد شنو، فرد ergonomie وكل، وتخدم معناتها فيها ال NFC وفيها ال reconnaissance وكل شيء. كل شيء كيف كيف، mais ال qualité بالضبط. هذاك انا ديما ننصحكم، انا راني نجرب قبل ما نشري حاجة من علي، ديما نجرب نشوف شنو هي الحانوت، شنو هي كذا، شكون من اصحابي شري قبل حاجة. ال renommée نتاع البوتيك trusted ولا شنو les feedbacks. اي اما ساعات trusted بالمذرح، راهو trusted بال لا فما جماعة حاطين قال لك هي bon on dirait pas fake، on dirait 100% original، اما راهو معناتها bon نحكي زاد pour que les gens sur le marché معناتها ailleurs يفهموا اللي ثم معناتها ينجم يهبط لك manette Pro تراه تقول exactement la même 250 دينار وهي راهي تنجم تكون fake. انا نعطيكم l'exemple نتاع les kits d'écran نتاع ال Game Boy Advance، كيف تمشي لعليا en fait تلقى kit ب $28 و kit ب $48، presque du simple au double en fait، ما هو لاباس. Alors que ماهمش نفس ال qualité، ماهيش نفس ال qualité نتاع l'écran، ماهيش نفس ال qualité نتاع ال PCB qui gère l'écran، ماهيش نفس ال qualité نتاع les composants، حتى شيء كيف en fait. مش نفس قوة ال lumière. باهي نرجعوا لل GameCube، نرجعوا لل GameCube. معناتها اللي كنت باش نشري و معناتها heureusement j'ai fait attention. باهي ال GameCube اش عندنا اخر نحكيو عليها في قوة hardware؟ Bon عندي انا donc الحاجة ultime c'est ça، وهنا شفنا اللي تتباع ب $70 يمكن على علي. Donc ننصحكم بها العملية هذه، حاجة بالرسمي معناتها تصلح برشا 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 وتخليك تلعب dans les meilleures conditions على hardware d'origine. ديما ننصحكم ان نلعبوا على hardware d'origine، donc meilleures conditions على hardware d'origine. ال GameCube Loader فماش ما خير. تقعد ديما la solution la moins chère، اللي نرجعوا ديما لل discussion اول. لل giveaway. live. لل giveaway. لا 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 لا، indépendamment، ال Wii اللي قلنا راهو ال hardware d'origine راهو يخدم ال GameCube من غير مزية. Il suffit juste d'avoir une Wii hackée، عندك نفس les contrôleurs، les manettes يركبوا على ال Wii، ما عندك حتى مشكل. les premières versions، خاطر نحاهم بعد. Les premières versions bien sûr، هما حتى les versions اللي من بعد déjà حتى في ال hacking ما مش évident برشا، معناها. هما تويكا وصلوا. صغار صغار صغار. مش piratable. si si si، جمعتين التالي بيراتات. اي، اما التالي بيراتات. بالتعب. باش تغلى تو. ما باش تغلى تو، ça y est مشينا. كان يبيع فيها ب 20. اما اللي ينجم يبربش كيما خدمة تبربيشها. اي، ماهيش évidente خاطر ما باش تلعب GameCube خذ ال version. فيها تبربيشها hardware، فيها تبربيشها hardware و soudure وفازات. ماهيش ما عندهاش port carte mémoire، donc اي. ما عنديش port carte mémoire. هما فات نحاول port carte mémoire، sauf que هو على ال carte mère مازال موجود غير. موجود. قاورة. اي، موجود camouflé، bref. لا لا، تتبيراتا بالواحد راهي بال Raspberry Zero، ونجم نحكيو نقولوا اللي فما Raspberry Zero 2 مازال كي خرج juste. خرج البارح. للتاريخ. en fait انت ريت كي بعثت لي، désolé digression، نادر بعث لي قال لي Raspberry Zero 2 خرج، انا قلت له زكش، انا ماني نقوم بكري برشا وسط الجمعه، انا déjà معناتها déjà المعلومة جات وتريتيتها وشفت les différences وكل. بعد له هو بعث لي. مشيت. لا لا، من الاول ما كمانديتش، بعد له هو بعث لي، ما نعرفش مخي وسوس لي هكا، مشيت كمانديت. Cubi. donc نستنى Cubi، donc نستنى في Cubi الوحيدة توا. كمانديت زاد انا. لا لا، ما تكمانديتش خاطر ما نعملش نفس الغسله نتاع الاولى زايد. والله ما نعرفش علاش هكاك. donc Raspberry 02 فما كعبه جاية في الطريق. oui، bref هذا parenthèse. donc فما برشا فازات مهبله باش يوليو خاطر اقوى برشا، اقوى 5 fois. شو دالي عنابي هكا حكى لك على ال hack اللي حكيت لك عليه. تاع ال Wii. USB to Bluetooth، mais هو en fait ولا بال Raspberry Pi en fait اللي فيه déjà كل شيء، فيه USB وفيه Bluetooth effectivement. باهي. bref نرجعوا لل giveaway، déjà بوكلينا ساعة pratiquement. اي، ال giveaway شكون ربح ساعه؟ خلينا هنا تو باش نعملوا balayage على على je participe، انا باش نعمل participation live directe. كيفاه؟ جاي مخر وباش نعمل participation في ال live directe. انت هو زياد، شكون؟ ما عندناش 15 من زياد national هذا. به فاروق Charlie's Angels، شوفوا البلاد الكل. حاجة باهيه، حاجة باهيه، حاجة باهيه باهيه. عنده 15 interactions. محمد سامح Zelda 21 interactions. عنده Zelda على mini DVD زاد، عنده ثلاثة فيرسيونات. واحدة قريبة. ثلاثة فيرسيونات. مش مزمة جملة. ليه ليه انت مش تقش بها Twilight Princess TP. اي، Zelda TP. اول مرة نوصل 21 réaction. خليل. خليل. خليل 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 19 réactions، اما Tales of Symphonia اثرت عليه برشا في صغره. خليل عنده ال collector نتاعها ال GameCube، عنده كل شيء، حاسه يحلم. هذيك هي البنه، هذيك هي البنه، كونه licence تخلي elle fait un tournant معناها في l'enfance نتاعك ولا période في حياتك تخليك مركز معاها، ça arrive. دالي، دالي مش بعيد برشا دالي. انا الحقيقة ما نعرفش ال jeu، déjà اول واحد كومونتيت. انا خديتها day one، خديتها day one كي خرجت على ال game. ما نعرفهاش انا، je connais même pas، معناها c'était une découverte بالنسبة لي انا. C'est cel shading، جو على الاخر. Très recommandé Viewtiful Joe على ال GameCube. 33، اما خرجت على ماكينات اخرين راهو، mais خرجت. من الاول exclu GameCube. معناها قعدت période exclu ومن بعد انا je connais pas. ميكا la vraie review، donc عمل bien sûr après ميكا. donc وينو محمود؟ قل له كالعاده، قل له خدمك ال lecture vocale وانت. Dis-interaction خاطر مخر ياسر خلطت. انا d'après mon avis خلطت مخر ياسر. معناها البارح 5 نتاع العشية في الاولاد déjà ils ont pris. فما شكون مازال ما كملش قراها من البارح. فما شكون مازال ما كملش قراها. donc انا ريتو partagé ها على GRPG France، donc certainement غاديك c'est plus focalisé GR. Juste سامحني، ال review الاولانية ال fake بتاع شكوبه قداش عملت من réac؟ عملت اكثر parce que وقتها كنا في ال hype نتاع مركزين، فما compétition. على ال React. البارح ça y est، البارح déjà عندك الاولاد وروح. À mon avis البارح déjà دالي فوق ال 35 ذالي ولا 34، وسسمو نبيل alors là هذا بجمله. donc بالرسمي العباد s'est contentée باش قرات وكا هو. معناها كريم بن خليفة à un moment donné كان هو في ال pole position. شوف شوف ال réac تفهم كل شيء. مش خايبة اللعبة نتاعي، مش خايبة انا. جمله. اش قالكم في ال pochette؟ والله خدمه. خدمة نظيفه. انا انا تبلانتيت. اما باش نقول لكم حاجه، باش نقول لكم حاجه. انا واحد من الناس عملت recherche في جوجل باش pour être honnête، بعد قعدت اخي قلت الزح Fortnite. لا لا، انا لا، انا قلت لعل عاملينها بلاد de base يا اخي طلع. ولا لا لا، سي كريم هو يتفنن طلع. خدمتها بالفن هذه، بالفن. اما Oxybogon ال version تاعو مش originale، باش تعرفوها مش originale. لا لا لا، déjà الوحدة التيلانيه مش نفسها، ال pochette التيلانيه مش نفسها، وزيد ما عندوش only for. انا زدتها ال only for، زدتها هذيك. هذيك version US، هذاك علاش. هو بيدو version US من غير ما تبعد بعيد. لا لا لا، ثبت مليح، راني التصوير، راني قعدت حركت روحي. عنده effet miroir في الكاميرا ولا؟ لا، مصور بتليفونه، مصور بتليفونه. Donc فما effet miroir. هذاك الطابع نتاع Neo Geo Freak، تذكرها كريم؟ Donc هذايا review ال fake نتاع شكوبا عملت 13 interactions. خير من ال review الصحيحة معناتها. بالضبط. Bon، لكن ال reconnaissance نتاع باكو شكوبا الناس الكل les a attirés، قال لك. Oxybogon انا قبل ميكا خاطر عمل 21 كمان. اي قبل، لا لا، البارح الصباح بكري، معناها ميكا البارح العشيه. Juste Oxypogon شماتة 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 هاي شماتة شماتة هاي. نبيل il a explosé tous les chiffres. 48، ما نعرفش كيفاش عمل، يا قال للعباد رانا باش نقصوا عليكم الانترنت، يا ما فهمتش كيفاش عمل. لا، نشوف est-ce que contenu sponsorisé ولا لا في ال publication. لا لا، مش sponsorisé، mais bon زاد من le 25 ما عنده 5 ايام. كمان هذيك l'avantage، بالضبط. كاو هذوما هما اللي tagués du coup في ال compétition. Donc واضحة déjà، on le connaît depuis البارح presque اللي هو نبيل. خاطر صعيب باش ترجع، ما احنا ما عندناش برشا des interactions في ال groupe معروفه. معناتها انا نلوج على 100 interactions، نحلم نحلم 100 interactions ما تجيش. Donc في عركة تجي في عركه. Donc ال kit يخرج من عندك انت كريم، يهبط الفرج. ال kit déjà تو عند زياد، باش نوريكم كيفاش السرعه التنقل، سرعة التنقل. التنسيق، لجنة التنسيق. لجنة التنسيق. زياد مش تجيب وجهي دقيقه. زياد في الطريق، في البط. اي non، خاطر voilà انا j'ai plusieurs kits، خاطر نخمم فيكم الكل، mais فما kit déjà عند زياد باش يهبط، خاطر قلت باز باش زياد عنده شكون باش يهبط، donc قلت باز يوصلوا هو للبنابيل هكا. ميرسي دالي، ميرسي للناس الكل، برافو نبيل، review déjà شبابه وذولي الناس الكل، معناتها c'est ما نقولش unanimité mais voilà برشا عباد voté و له نبيل، donc ظاهر اللي هي باش تهبط لنبيل. Voilà، donc ال kit هاكا عند زياد و kit عندي انا. OK، donc يهبط المونتاج عند شكون؟ المونتاج عندك فرج؟ مرحبا. سامحني فرج، والله هذيك هي، ما عنديش كيفاش. لا لا، بالعكس، فما حتى مشكل، ça fait plaisir. انا فريق كعبه في بالي باش نوريها الليلة، mais bon بقصة الانترنت مرتين عندي. ما اللي intéressé يحب يشوف كيفاش يدبر كعبه وحده في giveaway في groupe اخر ولا حاجة يحب يركبها. ينجم نوريه، معناها فما حتى مشكل. يوريها مش خاطر التركيب 50 اورو، انا 50 دينار راني قلت لهم. خمسة هي 100 دينار وللاصحاب 50 دينار، وفي ال giveaway بلاش. بلاش يعني. بالك عاود. الله يهديكم، الله يهدينا الكل اجمعين. علمتنا حكاية وندمت كريم. هذيك الضحكة وين، هذيك الضحكة وين. فما دقيقة برك، j'en profite، محمود يحيوي partagea في ال groupe يدبر هاي كرش. خلينا ساكتين. محمود en fait partagea في ال Retro Gaming Tunisie فما astuce en fait كي تقعد نازل على ال bouton Z كي تلانسي ال GameCube، شنو اللي يتبدل؟ خلينا نشوفوا فيكم الخمسة اللي حاضرين شنو يتبدل. انا نعرف ال باش تفورسي l'input. لا زاد جملة. يظل كان صدقني ربي في ال intro. انا من غير ما تشوفوا على جوجل انا نعرف. انا ما نعرفش في ال intro فما حاجة. ده اللي قال لك صوت، ده اللي قال لك صوت حاجة في ال intro تتبدل، انا نسيت شنو. في ال intro son de l'intro اي يظهر اي voilà صوت ولا نسيت. هي من الاول بالضبط، ما هي من الاول تهبط الوحدة نتاع ال GameCube تدور، donc هذيك هي اللي تتبدل en fait بال bouton Z. انا حبيت تشوفوني شكون يعرف فيكم انتم حتى حد vraiment. حس انا ليه قلت لك GameCube لاني je l'ai raté، معناها تو ما عنديش معناها hardware، donc حتى كان عرفتها تو نسيتها. تسالني معناها تقول داخل على virage سيبوكون، حس الدخلة صح، حس الدخلة اي صح. هذاك علاش بارتاجيت انا، هذاك علاش بارتاجيت على فاست الدخلة. انا عملت حاجة خايبة، ما تو نشوف نهار اخر نجمش نصلحهم. ما جاتني مده نحب نعمل miniature نتاع ال GameCube، حبيت نعمل GameCube miniature اللي هي déjà miniature من اصغر les consoles راهو compacte. لا حبيت نعملها miniature وفيها écran، donc جاتني مده قبل ما يخرجوا les solutions هذم الكل انا نبربش باش bref. عندك l'écran تاع فما écran externe فيها هي ما بيج بان ما حاجات ما نقولش مذرحه، mais حاجات S-Video فازات bref. mais انا حبيت نعمل voilà écran، حبيت نردها portable، mais donc ضحيت باربعة ولا بخمسة كعبات. donc مازالوا عندي les cadavres، mais باش نحاول نصلحهم en fait. mais خاطر à l'époque en fait نعمل في des soudures ونقص في ال carte mère وبرشا حكايات. normalement نادر يعمل يحكينا على ال GBA خاطر GameCube فما الكابل تاع ال GBA. ال câble نتاع GBA في sujet كامل هذاك راهو هذايا. ولا حبيت بالضبط، حبيت نعمل حاجة كيما هكا mais صعيب عليا، صعبت عليا. هي راهو حكاية كبيرة راهو ما بينات ال Game Boy Advance وال GameCube. En fait c'était la console اللي l'accompagnement، معناها زوز فرد période وزوز يحبوا يعملوا des promotions، وبدات وقتها l'idée نتاع les jeux، l'aspect asymétrique نتاع les jeux de un فما زاد l'aspect symétrique في quelques jeux، وعندك زاد la réponse directe نتاع ال VMU نتاع Dreamcast نتاع عندكم VMU في ال manette، اي انا نجيب ال console جملة carrément. Donc في Zelda عندك l'inventaire، في l'inventaire وال map في GBA عندك des jeux asymétriques تاع يبدا joueur principal يلعب في l'écran وال joueur الثاني. Donc après و techniquement parlant، اللي ما يعرفش les jeux هذوما كانوا يتشارجيو من ال GameCube لل Game Boy Advance بلاش حتى cartouche en fait. علاش؟ على خاطر ال Game Boy Advance عندها particularité اللي هي تنجم تلانسي les jeux directement من partie نتاع mémoire، ومنها هي فما des hacks اخرين خرجوا. انتم ما تعرفوش اللي نادر بربشها déjà، نادر عملها الفازة هذه، ما عمره ما حكى لكم عليها. انا نعرف خاطر نتبع في العمليات السرية، انا نتبع في العمليات السرية نتاع نادر. ما نادر حلمت بها عملها. mais فما une possibilité باش تبعثهم في des jeux لل Game Boy Advance. بالضبط، فما possibilité و اي possibilité تعدي des jeux، après limitée على 256 كيلو نتاع ال mémoire، ال partie الفوقانيه نتاع ال mémoire. هي من اصلا التكنيك تعملت على les jeux multi اللي تلعبوا بكرتوش واحدة، كيما Advance Wars، كيما Four Swords، هل تلعب ما نعرفش كرتوش واحدة ولا اربع كراتش ولا زوز كراتش. Four Sword déjà عندك السي دي في الوحده، نحكي على ال Four Sword GameCube. GameCube موجوده، سي دي موجوده. ايوه، بعد ما تستحقش الكرتوش ولا تستحق كرتوش؟ في بالي. ما تستحقش. اما نحكيو على ال deux، على من Game Boy Advance ل Game Boy Advance. Mario Kart مثلا ما تستحقش cartouche، Mario Kart il suffit واحد برك عنده كرتوش يعدي. Donc هما عاملينها التكنيك على الحكايه هذيك، or que exploitable، خاطر ال protocole de communication تنجم تطيحو facilement، exploitable، تولي تنجم تعدي des jeux. تقول لي تعدي des jeux منين؟ تنجم تعدي des jeux من PC، من Raspberry، وتنجم pas forcément تعدي des jeux Game Boy Advance، تنجم تعدي émulateur صغير فيه jeu NES ولا Game Boy. وقت نحلوا في دولاب اخر، في موضوع. نحلوا في موضوع اخر، نزيدو نحكي. Mais c'est هي كي تشوف le résultat final c'est طياره، mais c'est casse-tête باش تفهم le concept الكل معناها. Mais Game Boy Advance déjà الوحيده ما يتسمى DirectPlay، تتسمى ال technique، c'est presque parmi les seules اللي عندها الفازه لاي. في ال DS، فما في 3DS، معناها كي يبدا فما des jeux تبدا عندك كارتوش واحده وتعدي ال jeu الاخر، mais ils ont compliqué la chose اللي ولات inexploitable presque. فهمت. Bref, c'est de vendre plus de jeux، خاطر نحاول، parce que tu prends Mario Party مثلا على Switch، قبل ما تنجم tu peux partager deux consoles وتلعب، توا لازم كل console عندها ال jeu نتاعها pour vendre plus de jeux. بالضبط. Économique. فما دليل عنابي قال لك ال Game Boy Player Game Boy Advance mais c'est pas de l'émulation. Non, c'est pas de l'émulation. Game Boy Advance مبرانشات. C'est du hardware. Mais تتعدى quand même على ال puce graphique نتاع، ce qui est معناتها obligé باش تتعدى على ال puce graphique نتاع ال signal vidéo. Et du coup تخرج signal vidéo خير من l'écran نتاع ال Game Boy Advance. ما نحكيوش على l'écran IPS كيما برشا منكم عندهم IPS وعندهم. هذايا bon ratio. هذايا ال câble GBA GameCube. Ouais، موجود في ال collector نتاع جاب. مش في ال collector، في الباكو نتاع Four Swords. تاع Swords جاب. بالضبط. جاب، خاطر لونه violet هكا. Non، حتى الباكو، non، حتى الباكو نتاع Four Swords plastique من داخل، هو كرتون من برا بلاستيك فيه. OK. مش كيما ال big box نتاع، فما ال big box نتاع Four Swords زاد فيها ال. اي، فما big box زاد في l'Europe زاد راهو، مش كان يجي في الجابون كرذونه. هذايا. كان جاي رشوان هوني راه حكى لنا عليها، خاطر رشوان لعبنا صديقي رشوان. Non mais نذكر جات période لعب على عجله. وهي خرجت مع الكرتوش تاع Link to the Past في في نفس الكرتوش. اي، في نفس الكرتوش مع بعضهم زوز. Yes. علاش زاد ال jeu الاخرى اللي نذكرها asymétrique زاد؟ فما في Wind Waker نذكر في interaction. مش Minish Cap؟ لا لا. Minish Cap. ما فيهاش حكايه asymétrique Minish Cap، ولا فيها حكايه؟ انا جديده كان غير. هل اسمها l'échange نتاع les jetons في Minish Cap؟ Minish Cap. نتاع les jetons. Et il y avait un truc تاع échange de jetons مع les joueurs الاخرين باش تكمل. اي صحيح. ما اقوى add-on اللي فيه ال skin نتاع Fortnite، معناتها زي تو تحكيو من قبيله كاب. Désolé. ما ربحتش راك يا كريم. والله كرني ربحت، خاطر l'avis نتاعي، ال review نتاعي ياسر مخدوم. فما question معناتها ال Netlink. ما قريناكش، شفنا Fortnite هكا هاو، c'est bon. فما des jeux تلعبوا en ligne كريم، كان عندك فكره كان فما réseau Netlink؟ اي، فما des jeux، فما سته ولا سبعه جوات يتلعبوا en ligne، منهم Phantasy Star Online على ال GameCube. معناتها الاسم اللي يرجع لي direct هو ال Phantasy Star Online على ال GameCube. انا احسن limited edition هي ال orange، هذيك jaune orangé. اي، هذيك هي احسن limited edition عندنا، ال orangé. Orange جاب. اي، رمزي عنده كعبه، وفما du coup خرجوها في نفس اللون على. انا عندي GBA، انا GBA orangé عندي. خرجوا نفس اللون Game Boy Advance وال GameCube وال câble Link حاسيلو وال Game Boy Player كلهم orangé معناتها. انا عندي GBA بركه في باكوها orangé كا. جميله جميله. لا مزيانه مزيانه. Justement تقول علاش لما ديما ال Japon عندها les couleurs exclusives، عندها هي اللي هما مزيانين forcément. والله. به les questions. Parlant de Zelda, hier j'ai lancé Collector Edition sur Wii, donc de quoi tous les Zelda, aussi bien de la 64 que NES, mais pas le 3. Link to the Past. دقيقة بركة، دقيقة بركة، دقيقة بركة، سؤال مانيش فاهمه مليح انا en fait. Zelda Collector Edition sur Nintendo Wii، ال Collector Edition انا هي هذه؟ تاع GameCube، فما Game لا. Cube. ال Cube ما هو يخدم فيها على ال Wii، عن Nintendo donc يخدم فيها، donc نساوها، donc GameCube، donc فيها كل شيء الا Link to the Past. Possible خاطر Link to the Past خرجت على GBA اللي هما فرد زوز فرد الوقت. Possible. Link to the Past réédition على GBA، donc possible على الاخر pour booster les ventes من جنب الاخر. OK. حتى في GBA ما فما كان Four Swords وفما شو اسمها؟ Minish Cap. Minish Cap هكا، Minish Cap اللي قصيرة على الاخر معناها. لا، موجودة Link to the Past تاع GBA. اي justement. مع بعضهم. Justement. Minish Cap، oui، c'est vrai. اه oui، donc خرجوا الباقي، خرجوا الاخرين كلهم على ال GameCube في ال Collector. انا هذاك ال Collector اللي يحكي عليه ما عرفتوش، على ال Wii قال. يظهر لي US لا، بركة. على ال GameCube. GameCube. Si. GameCube هو يخدم فيها على ال Wii خاطر هكي اللي اما si je dis pas de bêtises US بركة ما خرجش، quoi US Jap يمكن ما خرجش في l'Europe si je dis pas de خرج، فما Collector اللي فيه معناتها Master Quest. ولا 5. Master ما فيهوش Quest. Master Quest لا لا. وحدها. Master Quest حاجة اخرى، Master Quest. اللي في ال Collector نتاع ال Wind Waker خرج فيه Master Quest و Ocarina of Time. Master Quest هذا خرج كان US. هاي فيها، ها واش قال. C'est ça. فيها Zelda 1 و هذيك 2 قلت. و Majora's و Ocarina. اي هذيك فما واحد Collector هذيك وقتها نتذكر صارت عليه حفلة وقتها في الفريق. ال version اللي عندك محمد سامح ما خرج كان في ال US هذيك. لا، ما خرجش حتى version PAL. لا لا، alors que هما تحطوا PAL تحطوا هوني مع ال PAL. هذا débloqué كان في 3DS، ما تنجم débloquer في 3D. لا، هاو هوني خرجوا في ال Collector هذا خرجوا. قال لك خليل بن يحيى ثم زاد version euro. اه oui، هذاك هاي. Il y a deux versions، فما ال Collector هذاك اللي نحكيك عليه اللي فيه ال Master Quest وكل عندك. هو ال Master Quest هوني في اه، كيما عند كريم. اي، اما فما واحد اخر وحده فيه Collector de Zelda فيه الاخرين. هذه حكايته كيف تعمل précommande تجيك مع ال Master Quest. اي، خاطر فما deux versions تاع هذه اللي توري فيها انت محمد سامح، فما ال version simple وال version هكا بال Master Quest، اما الاخرى ال version Collector والله تو بهمت، ما نعرفش ناهي تو. ليه، فما version Collector ال gris، باكو gris، ما عنديش منها، فيها 6 ولا 7 jeux، فيها des démos، فيها les Zelda الكل، اسمها Zelda Collector. خرجت، فما منها oui. الو. انا نبعث لك اللي انا. PAL، فما PAL زاد. OK، نلوجها من بعد شوف من بعد. هاي هاي. في ال groupe. اي. عليها. زياد عنده مشكلة في ال connexion، تقول مكونكتي من Bon، اول lien جاني هذاك. Ça y est، خاطر حط في مخه اللي هو مروح لتونس. Juste باش تشوف فيها. Zelda كيما فروج، عرفت؟ كيفاش؟ فيها Majora's. نحاول في ال connexion كيما فروجه باش تبدا نتكلم. هبلتني اليوم، والله العظيم هبلتني. اي، معناها ماكش joignable زياد الجمعة الجاية؟ Si، فما طرق ال connexion العالميه. هاي حضر لي روحك زياد الجمعة الجاية. ان شاء الله، ان شاء الله. به، عملنا احنا شو حكينا، شنو زلنا حديثنا احنا؟ On a digressé شويه، حكينا على les jeux. هذا بعث، هذا اللي عند داليا. Oui، اللي موجودة في ال PAL زاد. اي، موجودة في ال PAL زاد. اي. موجوده. Oui، effectivement. Donc هذايا فيها ال 1 و 2 و Ocarina و Majora's وما فيهاش Link to the Past. راه يقول لي فيها démo، ما نعرفش Major Non، Wind Waker، ال démo هكا Wind Waker. Démo تاع Wind Waker، démo jouable. Mais ما تنفعش باش تزيدها jeu. Bon، عندكمش حاجة اخرى تحبوا تحكيوا عليها؟ اي، حط plein écran، ما نحبش نحس روحي حليتها في الفراغ. اي، سامحني، vas-y. TimeSplitters عندي في ال Game خلي Cube. قلت كما قلت لك، فماش عباد رابحه الواحد في giveaway في بلايص اخرين، au moins juste. اي، giveaway في جروبات اخرى في بالي موجود. جروبات اخرى مع البيسات باش يكونوا كل كيف كيف. نقلب الكام لحظة برك. Quel que soit ال giveaway، quel que soit ال groupe، ال puce نفسها، خاطر Xeno تقعد ديما Xeno. Voilà. ما بلدك عبد. مش Xenoblade؟ لا لا لا، حاجة اخرى يا اخي. فاتتني حلقه. لا لا، كي كنبروا. لا لا، نبر نستبقوا في الاحداث. باهي. Sinon الحاجة اللي sûre منها، من غير ما تفوتك لقطه، كونه tout ce qui est GameCube، manette GameCube، GB Player، GBA Player، كابلوات كلها باش تشعل غدوه. اسمهم ال double. تورنيفيسات في لي واحد، كل باش تسكت قاعد. باهي، باش تحل ال GameCube تحط كان زوز. والله مش عارف انا هي منها عندها ملي في تونس à l'époque، لازم نحن نشوف. هذا اللي يحكي عليه زياد، قال لك تحط stylo bic يولي كيما هكا يخرج، بالضبط نفس الحكايه. والله يخدم 5/5 من غير ما اي. تشري. حسب، باهي. مادام حلفتك. ال GameCube فيها اربع Game Bit هاك، حكاية فارغه، نحيهم باللوطه. هذا وهذا وهذا وهذا، هذه بلاصة اللي وراها بكري محمد سامح، اللي فيها ال SD to SP، وكي تركبوها ما تقلبوهاش، تلقاو فيها indice باش تركبهاش في ال sens الغلط، خاطر sinon تنجم تتحرق. Donc وين فما هذه this side face inside، تركبها لداخل، وهنا تحط ال carte mémoire. باهي، تنحي ال Game Bit باش تلقى برشا فيسات لهنا دايرين على ال lecteur. Donc فما فيسات هذايا تلقى. فروجه tellement قوي، tellement قوي، فروجه يفرق فيها بيد واحده، راه يد شد الكاميرا ويد تفرق في يد، اي voilà. لا، يعيشك، الجماعة اللي تتبع في ال qualité، ماهيش كاميرا او تليفون. اه اي، سامحونا. اللي يعمل به ال restauration اللي ما يحبهمش متر. باهي، هذه هي ال puce، ما فما حتى خيط حتى شيء. هذوما الكل خيوط نتاعها هي، معناها نتاع ال bloc optique، كلهم نتاعها هي، ما يتزاد حتى شيء. فما البلاصة لهنا اللي وراها لكم نادر بكري، ال schéma نتاعها، quelques points soudure وين فما هذوما تراو فيهم يبرقوا توا هكا في الضوء، وهي فيها deux témoins LED. لنا باش تعرفوها ال puce تخدم ولا ركبتوها بالصحيح ولا، كيف تركبوها يلزم هذايا تغزر ال GameCube من التالي، كيف تخدمها تشوفوا يقعد يبدا يكلينيوتي بال orangé ولا بالاخضر، انت وال version تاع ال game. هذيك هي كو فما point 2 3 4 5 6، وفات الحكاية غادي. هذاك علاش تركيبها ب 100000. انا حبيت نوري خاطر c'est très compliqué. هكا هو نجم ترجع صح. واضح. باهي، Dali du coup il a partagé مع ال review نتاعو la liste des jeux، donc مش واضحة بالكدا. J'essaie de faire le maximum zoom. Donc هذوما les exclus اللي خرجوا كان على ال Cube، و ليستا معناها كاسحه: Eternal Darkness، F-Zero GX، Kirby Air Ride، Zelda Collector، Four Swords، Wind Waker، Luigi's Mansion صارت لها réédition بعد على 3DS، Mario Golf، Mario Kart، Mario Party، MGS، Twin Snakes، Resident Evil 2، Soul Calibur 2، Star Fox. نذكر اللي فيها Link، معناتها personnage exclusif فما. اي، نحن حكينا مرة على قلنا في ال cross، Soul Calibur ديما يعملوا كيك في ال PS يهبطوا اي في شو اسمه، باش ندبر Soul Calibur 2 على ال GameCube، اما ما في اسمها في سوني في ال Play يحطوا Kratos. نواصل، donc Star Fox، les Star Wars، les Super Mario Strikers، Super Mario Sunshine، Wario World، voilà. باش نشوف فيك. لحظه، باش نجيبها، c'est bon. فما titre ناقص تو، سميتو ديترويت، فما titre ما سميتوش، ما تنجموش ما تسميوش. كان ما كل واحد وال فماش Ikaruga، اللي لازم عندك GameCube لازم تلعب Ikaruga، معناتها ما تحكيش en fait. مشكل اللي معناتها فما 14,000 titre shoot shmup على ال GameCube en 2D، فما كان هذا برك. معناتها لازم، c'est un passage obligatoire، لازم. دالي قال عنده على Dreamcast، OK، سلكتها شوية دالي، سلكتها شويه، اما صح Ikaruga على Dreamcast. فما titre اخر en fait في les titres نتاع دالي، en fait يمكن معناتها باش نزيد على titre نتاع دالي، des jeux لازم يتلعبوا، مثلا Baten Kaitos فما 1 و 2، 2 exclu برك، exclu US، mais لازم يتلعبوا زوز. وفما ال Fire Emblem لازم تتلعب en fait. و Metroid Prime ليه؟ فما Metroid Fight يلوج عليها اوكسيبوغون، كيف كيف rare على الاخر. هاي. اي اه صاحبك محمد، ها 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 اسكت علينا برك. Il faut pas معناتها oublier، c'est le premier FPA، First Person Adventure معناتها. شنو؟ معناتها ils ont créé quand même un style جديد معناتها par rapport معناتها les first person shooter وكل، اللي c'est déroutant من الاول. معناتها كي تلعب معناتها Metroid en first person تبدا ضايع، mais c'est tellement bien fait. و معناتها ما ننساوش ال Metroid، ال partie aventure نتاعها وال recherche des objets وكل هي قوتها. Donc du coup من الاول في un mode FPS t'es un peu dérouté، من بعد بشوي بشوي tu t'habitues وتلقى les objets وتلوج و les évolutions. مثلا l'attaque en vrille، معناتها بالفرنسي screw attack، في Metroid tu te dis كيفاش باش يعملوها معناتها في partie 3D؟ Et ben le gameplay change complètement. فما des zones معناتها يتحلوا، مش يتحلوا، معناتها يكونوا inaccessibles بال attaque en vrille، تولي معناتها tu arrives à aller plus haut. Bon، معناتها انا قاعد نعمل في ال review نتاعي en live، mais c'est ça معناتها ال partie. انا j'avais parlé de Metroid، mais bon. علاش ما عملتش review انت الجماعة هذه؟ تو فين ذكرت انا. ليه عاد؟ خرجوا نتر. اسمعني اسمعني، لا لا لا، هو توا بالعكس، هو في situation طيارة على الاخر، خاطر ال puce Xeno توا ال kit عنده، هو يعمل review ما يعملش، هزوا ال kit ça y est. وجايني لذي. اسمعني، يوصل لك، قلت اي bon يوصل لك، صحيت. لا لا، يوصل لي الامور من غادي لغادي. يبعث لك ال kit ويهبط ال GameCube نتاعو. فما الديوانه، راهو لغة فكوه، الديوانه موجوده، راه بعد نتفاهموا، عندي GameCube غاديك تنجيك direct. تبقى ناس كنت نبيل خويا، نبيل خويا هكا تسمع. هكا دالي خليك بالعرق. اسمعني، sinon عندكم demande بالله ليكم انتم السؤال. اسمعني، كان rétrocompatible PS2، ها من توا خليها، هاي هاو في ال live. لا لا، 160 جيجا، 160. لازمها puce باش. لا، مش rétrocompatible PS2. هاكا قال درا شنو هو ال numéro de série نتاعها rétro. شو ساهله الحكايه، حل ال capot على PS1، يخدم des jeux PS1، ما يخدمش. PS1 c'est émulé على ال Play 3 par défaut، ما نغلطوش. لا، هذا sujet كبير راهو باش تحلو نتاع rétrocompatibilité. باهي، اسمعني، ماك ماشي انت لتونس ولا؟ او كان ميكا عنده PS3 للبيع برا. كان تشعل بالاصفر، كان تشعل بالاصفر rétro. راهي rétrocompatible. هذا شعلها. ذكرت فازة، عندي GameCube فيها فلتروات على جناب. هذه spéciale تونس، tellement فما غبرة وفما poussière في تونس. ما كبرت filtre particules الراجل. والله filtre particules mini صار هكا. زياد يعرف على شنو نحكي. زياد هبط بال Switch في الصيف، رجع. يا ريت. هكا جاوبك، قال لك تشعل بال rose. باي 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 باي. طيب، انا pour l'anecdote عندي كعبه 60 جيجا في تونس اما ilodée، donc نستنى باش تتصلح، باش يلقاو لها حل، باش يصلحوها، باش نصلحها. لقيت les transistors؟ Non، مازلت. Bref، خلينا نكملوا ال live نتاعنا الولاد، نحكيو على حكايات هكا ياسر خاصه، يعني تو ياسر ياسر في الخاص، ولينا ياسر في الخاص الولاد. نعملوا قفله، كملنا. نعملوا قفله، on a pratiquement وصلنا لساعتين، donc sachant اللي نحن à la base ما كناش باش نطولوا. كل مرة نقولوا ما نعملوش ساعتين، نرجعوا. كل مرة نختار sujet باش ما اي ساعتين غير ربع، اي نقفلوا، اي نقفلوا. زيد، انت الجمعة الجاية في تونس du coup؟ ان شاء الله. ما فماش لعب معناها، باش تشوف الاولاد. Metroid Dread. Switch. في الطريق. ما احلاك ما احلاك. الحمد لله تعدى وجاب لي Metroid نتاعي. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. After live، after live. هاي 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 collector collector. لا مش هذه، merde. غلط يا ودي. D'ailleurs j'ai remarqué حاجه، j'ai remarqué حاجة في l'affiche. اسمع، l'affiche نتاع ال collector مش هي نتاع l'affiche اللي في ال marché. لا مش نفسها، مش نفسها. Non، هاي j'ai enfin Metroid، باش نلعب Metroid، الحمد لله يا ربي. قلت لك j'ai remarqué اللي l'affiche نتاع ال collector elle diffère un petit peu من l'affiche اللي في ال marché. ما فماش فاست 12 ال PEGI ولا اوزر هكا. انا j'ai comparé، شفت الاخرى نتاع معناتها jeu normal. معناتها هذه ما نحلهاش، معناتها ناخذ واحدة من السوق فيها PEGI 12 وني اللوطه. خويا كانك تحب. باش نطلعوا في الاسوام. هاني قلت لك. يزينا بلا فدلك، يزينا ياسر، يزينا بلا فدلك، يزينا بلا فدلك. اي نقفلوا شباب، اي باهي. محمد، شو عندك في ال week-end؟ والله حتى شيء، برمش شيء. يظهر لي ما نعرفش كان عمل live نبيل نلعبوا شوية ال fight. يمكن من بعد. نشوفوا تو بعد كان فينا جهد، يا اما نلعبوا ما بيناتنا يا اما نعاودوا نحلوا live improvisé. مازال الليل طويل. En plus de ça باش يعملوا décalage. وقتاش عملوا؟ الليلة تاع الساعه، باش ينقص، باش يزيدونا ساعة نحن اليوم. لا، باش يزيدونا ساعه، باش يزيدونا ساعة في الليله. تربح ساعه، OK. اي، باش نربحوا ساعة الليله. Donc justement به، donc كريم انت معايا بعد في ال after، زيد باش تحضر الفاليز، فرج انت توكل كروكم بعد. ولا تقول حاضر. نجيبوك بالسيف. زياد باش يفيشوك انت في الديوان. اسمعني يا زياد، نهار الخميس à partir من العشية حضر لي روحك. باهي باهي، اسمع، ما غير détail، ما غير détail، ما غير détail نتاع. من بعد، من بعد، من بعد حضر له اللمجه باش يجي بحذاك. صحيح. يعطيكم الصحة شباب. قال لك سنيك باش يلعب من بعد اللي pour partager. OK. Yes، exclusivité quoi، ما عادش exclusivité، mais قبل كانت exclusivité. كانت exclusivité. شي على فيها النار quand même. انا عندي على 3DS، عندي cartouche cartouche cartouche، معناها عندي على 3. لا لا، تاع GameCube rare كما يقول. سومها واحد. سومها طالع double disque. كهو. دليل قال لي تو exclu، je suis pas sûr، tu sais خاطر خرجت على des compiles من بعد. في بالي خرجت من بعد سوني ماني. انا في بالي خرجت على des compiles Twin Snakes، mais on verra، نجاوبكم في ال after live. يعطيكم الصحة. لا، شوفوا Twin Snakes PS. محمد، merci pour le partage على Slot MVS، معناتها ça a donné envie لبرشا عباد، je te le dis. والله انا ننصح يا خويا. مش envie نتاع خليل الديار الشيء اللي بارتاجي فيه، والله نتاع خليل الديار. انا ايش قلت لك؟ انا مش قلت لكم راهو. الخلطة بورتو تعرفها. صحيح، تولي تعرفك الشخص راهو تدخل في المعنى سي سي الخلط الخلط. هاي يعطيكم الصحة، هاي. Allez. Bye bye، bye bye، ciao. باهي، نقفلوا هون.